باش كنقول لهم يحضروا. اوكي دونك اللي غادي يجي غادي يلقى لونجسترومون ديجا بادي. شي واحد هضر شنو قال اللي هضر؟ كاينين كيسيون؟ اوكي دونك قلنا الا كانت عندك واحد y ان سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال y2 هي سوليسيون ديال واحد ليكواسيون ديفيرونسيال، فان توت كومبينيزون لينيا يعني الفا y1 بلس لامدا y2 حتى هي غادي تكون سوليسيون. نفس القضيه بالنسبه لهاد الفيكتور. دونك الا كانت عندك بسي 1 سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودينغر، بسي 2 حتى هي سوليسيون ديال ليكواسيون ديال شرودينغر، فان توت كومبينيزون لينيير دونك سواء كتبها بحال هكا بيتا بسي 2 plus gamma psi 1 donc etc. Ça y est, غادي تكون solution. C'est bon? Donc le principe, je sais pas le maths qui se met le principe de superposition. C'est bon? Il faut le postulat. Donc vecteur 4 il a le vecteur 4 ديال كتعرف لي دات ديال السيستم، يعني كتعرف لي زانفورماسيون على السيستم. دونك هاد بسي اللي كتلعب لا كارت ديدونتيتي ديال السيستم. اوكي كاين دي كيسيون؟ اوكي ندوز للبوستولا نيميرو 2. Donc, le postulat numéro 2, il concerne les observables. Donc, toute grandeur physique, toute grandeur physique. Donc, Bachardin représenter les grandeurs physiques de la mécanique quantique, donc toute grandeur physique est représentée par un opérateur. Est représentée par un opérateur. OK? L'opérateur, je ne connais pas les propriétés de c'est hermétique. Je peux vous dire que c'est hermétique. Là, tu as شويه. ممكن يهضر شي واحد انا ما كنسمعش بلاتي ممكن يهضر حتى شي واحد. دونك علاش خص يكون لوبيراتور ديالي هرميتيك؟ الا عقلتو باش يكونوا لي فالور بروبر ديالو ريال، حيت كنعرفوا بان لي زوبيراتور هرميتيك لي فالور بروبر ديالو سون ريال، والا كانوا ريال من بعد نشوفوا هذوك لي فالور بروبر هما لي ريزولتا ديال لا ميزيون، دونك اوتوماتيكمون خصهم يكونوا ريال. دونك par un opérateur hermétique dans l'espace d'Hilbert. Donc, هادشي كامل كنديرو في l'espace de l'espace d'Hilbert. Donc, comme شنو غادي نسميه appeler هاد les opérateurs hermétiques غادي يكونوا هما les observables. Appelés observables. OK, ندير un petit commentaire عاوتاني هنايا. Là, j'ai une hermétique. Je vais chercher le je vais comme PDF. Donc, l'herméticité. Donc, l'herméticité. Je nous casse assurer. Donc, casse garantie. Garantie. Que les valeurs propres. Une barre de choses qui a des valeurs propres. Que les valeurs propres sont réelles. حقيقية. Elles appartiennent à R. C'est bon? On dose le postulat numéro 3. Monsieur? Ouais. Attends, j'ai exemple de le postulat demain. ما فهمتش هذا الشيء. شنو فهمتيش؟ تقولي شنو فهمتيش؟ المهم ما عرفتش كي كنديروا زعما نخدموها ما عرفتش. دابا تندير لي زيكزارسيس. دابا هادشي غير
فهمي دابا غير لو سونس شنو كنقول هنا يعني لي فراس شنو كتعني كل فراس من بعد فاش ندير ليكزيرسيس غادي نحطوا هادشي كامل غنشوفوا شنو هو ان اوبيراتور دونك انا نشرح البوستير نيميرو 2 البوستير الاولى باينه توت غروندور فيزيك او ليطا ديال واحد السيستيم ديالي شنو كنقصد بليطا كوانتيك ليطا ديال واحد السيستيم عندي واحد الالكترون راه كاين في دي نيفو دينيرجي سواء غادي يكون فيه نيفو ان ايكال 1 سواء في ان ايكال 2 اكسيتيرا Donc, le niveau n est égal à 1, en fait, il est décrit par un état psi 1. Fait qu'il compte le niveau n est égal à 2, qui est décrit par l'état psi 2. OK? Donc, il a un petit état du système psi 1, alors que tu sais l'énergie dialogue, une orbite kain, l'orion dialogue, etc. Tu sais jamais les propriétés dialogue. D'accord? D'abord, il a besoin de... Oui, merci. OK. Donc, d'abord, il a besoin de... بغيت تعبر هذا ليطا عندك واحد ليطا قلت لك هي الحاله عندي واحد ليطا هاد ليطا الا بغيتي تعرفها شنو خصك دير خصك انا باغي دي ميزور باش تعبر اوكي بغيتي تعرف لينيرجي خصك تجيب واحد لاباري دي ميزور اللي كتعبر لك لينيرجي دونك هادوك لي زاباري دي ميزور او هادوك لي غروندور فيزيك اللي غادي نستعمل غادي نريبريزونتيهم في هاد ليسباس هذا دونك دابا راه كندوزو من الفيزيك للمات دونك في الفيزيك عندي لي زاباري دي ميزور في المات غادي نسميهم دي زوبيراتور اوكي دونك لوبيراتور اللي غادي يعبر لي الانرجي شنو غادي نسميه او لاباري دي ميزور اللي تعبر لي الانرجي غادي نسميه لاميلتونيان اش لاباري اللي تعبر لي لا بوزيسيون غادي نسميها اكس بوزيسيون اوكي بيان سور فاش تعبر واحد ليطا يعني تعبر الانرجي مثلا ديال واحد الالكترون شنو غتلقى دي فالور اوكي غادي تلقى لي ريزولتا د ميزور فاش غنعبر غادي نلقى لي ريزولتا اوكي دونك لي ريزولتا د ميزور بقى نرمز لهم اول حاجه مثلا لا بوزيسيون غنرمز لها بيتيت اكس الا بغيت لينيرجي قلنا الا طبقت لاباري ديال لا ميتونير غادي تعطيني لينيرجي دونك غادي نلقى او ان شنو هي البروبريتي ديال هاد لي ريزولتا د ميزور شنو تكون البروبريتي ديالهم خصهم اوتوماتيكمون ينتميو لها ما يمكنش تكون تعبر انت لينيرجي وتلقى 3 اي ولا 2 جي ولا ما نعرف شي نومبر كومبلكس تلقى ريال اوبليجي عليك تلقى ريال اوكي دونك عليها قلنا بان هاد لي زوبيراتور هادو خصهم يكونوا ايرميتيك حيت في المات لي زوبيراتور اللي كيعطيوني لي فالور بروبر دونك هاد لي ريزولتا د ميزور غادي نسميهم دونك لي ريزولتا د ميزور في لا فيزيك في المات غادي نسميهم لي فالور بروبر اوكي وهنايا قلنا هادو دي غروندور فيزيك او لي زوبيراتور دي غروندور فيزيك في ليسباس ديال البال شنو قلنا نسميهم دي زوبسيرفابل واش مفهوم هادشي وي دابا فهمت شكرا اوكي دونك مازال هادشي غنشوفوا كيفاش كنحسبوا دونك هاد لي ريزولتا د ميزور بيان سور ماشي سور منهم كيبانوا ليا دابخي لا ميكانيك كوانتيك باغ اون سيغتان بروبابيليتي يعني مثلا الا سولتك شنو هي لا بروبابيليتي او في لا فيزيك كوانتيك ما كنعرفوش الالكترون فين كاين بالضبط كنعرف غير لا بروبابيليتي فين كاين مثلا عندي واحد ليليمون فوليوم دي في لا كيسيون اللي عندي الحق نطرحها في لا ميكانيك كوانتيك هي كاينه لا بروبابيليتي تدخل الالكترون في هذا لو فوليوم دي في اوكي دونك يعطيني غير دي بروبابيليتي عليها قلنا بان لانتربريتاسيون ديال هاد بسي راه سيت اون اون دو بروبابيليتي راه ماشي شي اونت فيزيك بحال لي زوند ميكانيك اللي كنعرفوا حنا دونك هادشي حنا نمشيو له غير بشويه دونك دابا عرفتوا علاش لوبسيرفابل خصو يكون ارميتيك قلنا باش يعطيني لي فالور بروبر ريال داكور حيت لي فالور بروبر قلنا في لا فيزيك راه هما لي ريزولتا د ميزور يعني لي ريزولتا د ميزور خص اوبليجي عليهم يكونوا ريال ولي زوبسيرفابل في المات اللي كيعطيوني لي فالور ريال اللي متاكد منهم انهم لي فالور ريال او لي زوبيراتور اللي كيعطيوني لي فالور ريال كيتسموا لي زوبيراتور ارميتيك اوكي دونك غندوز للبوستولا نيميرو 3 دابا غادي نهضر شويه على لا ميزور دونك اول حاجه لا ميزور دونك لا ميزور القياس دون غروندور
d'une grandeur physique. OK, donc je nous connais pas la mesure. Donc la mesure d'une grandeur physique représentée par un observable A, donc par l'observable OK, ne peut fournir. Donc, je nous donne les résultats de mesure. Alors, en fait, les valeurs propres. من بعد نشوف كيفاش كنخرج les valeurs propres. Les valeurs propres de A. ولا بغيت نعرف قلنا بان هاد لي ميزور او دي ريزلت دو ميزور كيبانوا بون سيغتان بروبابيليتي. ولا بغيت نعرف هاد لا بروبابيليتي شنو كندير؟ دونك لا بروبابيليتي مثلا دو تروفي واحد لا فالور بروبر ا ام، كنشد ليطا في ام، كندير على ليطا بسي وكندير الموديل او كاري. اوكي، دونك هادشي من بعد نشوفوا كيفاش كنحسبوه. اذا نعاود ندير واحد البوتي رابيل شنو درنا دابا. عندي واحد ليطا ديال السيستيم ما كنعرفش انا قلنا اول حاجه البوستيلا الاولى هي شنو قلنا ليطا دان سيستيم اللي ديكري باغ ان فيكتور كات. دونك هاد الفيكتور هاد كات اللي عندي لداخل كتعني ليطا ديال السيستيم، يعني هي اللي فيها لي زانفورماسيون كاملين على السيستيم ديالك على الالكترون ديالك باش نكونوا بلو بريسي. اوكي، ça veut dire quoi les informations كاملين؟ ça veut dire فيها la position, l'impulsion, فيها l'énergie, فيها donc n'importe quelle grandeur physique اللي باغيين تعرفوا على الالكترون ديالك. سي بون باش نعرف ليطا ديال السيستيم شنو خصني ندير؟ قلنا خصني نابليكي نطبق دي زوبيراتور. اوكي، قلنا الا بغيت نعرف الاش لينيرجي شنو هي الريزلتات ميزور هنا شنو تعطيني اش؟ قلنا كتعطيني لينيرجي ديال الالكترون. الا طبقتي اكس شنو غادي تعطيك؟ غتعطيك لا بوزيسيون ديال الالكترون. ولا طبقتي بي لوبيراتور بي شنو غادي يعطيني؟ غتعطيني بوتي بي اللي هي لامبولسيون. داكور، قلنا هاد لي ريزولتا دونك هادو هما لي ريزولتا ديال لا ميزور. لي ريزولتا دو لا ميزور هادو شنو كيمثلوا لي؟ هادو هما لي غروندور فيزيك اللي كنقلب عليهم او لي زاباري دو ميزور. دونك نديرهم لي زاباري دو ميزور باش اباري. اوكي، وهذه هي ليطا ديال السيستيم. ليطا ديال السيستيم. اوكي، دونك شنو كنعرف انا على هاد لي ريزولتا دو ميزور؟ قلت لكم بانهم خصهم يكونوا اول حاجه لي بروبريتي ديالهم خصهم يكونوا كينتميو لار حيت سان ريزولتا دو ميزور. فرق ما بين امبولسيون. اوكي، هنا ما غاديش نديروا الفرق ما بين لامبولسيون لا كونتيتي دو موفمون. بيان سور هنايا حيت كنهضر على لي زوند لامبولسيون بور لي زوند راه ماشي بحال لامبولسيون ديال لا ميكانيك كلاسيك اللي هضرنا عليها. مي دون سون كونتاكت غنخليو لا كونتيتي دو موفمون هي لامبولسيون. دونك في لا ميكانيك كوانتيك علاش؟ حيت قلنا بان لامبولسيون راه شي حاجه كتكاركتيريزي لي بارتيكول ما كتكاركتيريزيش لي زوند ما كنهضرش على لامبولسيون ديال واحد لوند. اوكي، دونك نخليو حنايا المفهوم ديال لامبولسيون هو لا كونتيتي دو موفمون. مي فاش نهضر على لي زوند يعني فاش نهضر على لو كاركتير اونديلاتوار ديال واحد لا بارتيكول راه لامبولسيون ما عندها حتى شي معنى. مي بويسك عندي لا ديوليتي اون كوربيسكول دونك نخليو نفس لا ديفينيسيون. سي بون، دونك هنا عندي هاد او ان او اكس او بي. دونك ماتيماتيكمون الا بغيت نخرج لينيرجي من واحد ليطا بسي شنو غادي ندير؟ شنو كنقولوا كنطبق اش على بسي. على سميتو اوبيراتور حيت قلنا هذا خصو اوبيري اوبيري على شي حاجه يعني كيخرج منا شي حاجه. عليها فاش كنكتب لك اش بوحديتو ما عندها حتى شي معنى. فاش كنكتب لك اش غير بوحديتها ما قدامو حتى شي حاجه هذه ما عندها حتى شي سونس فيزيك حيت لوبيراتور ضروري خصو يكون شي حاجه قدامو لي اوبير عليها خصو قدامو شي فيكتور. دونك لي زوبيراتور كنا شفنا في شرودينغر قلنا بان لي زوبيراتور عباره عن دي ديريفي. الا عقلتو على ميلتونيان قلنا هو موان اش بار كاري سور دوزيام لو لابلاسيان زائد لو بوتونسييل في. والدلتا هنايا راه هو لو لابلاسيان يعني ديريفي او كاري بارابور اكس او كاري بلس ديريفي او كاري بارابور y او كاري بلس ديريفي او كاري بارابور زد او كاري. بيان سور لو لابلاسيان راه هذا سي ان اوبيراتور يعني ما يمكنش تحط لا دلتا بوحديتو
خص ضروري تكتب قدامه دلتا ديال شي حاجه. اوكي دونك عليه كنكتبوا اش بسي. دونك اش كتكون لاصقه فيها بسي باش دير هنايا بسي ودير هنايا بسي. دونك في هذه الحاله عنده ان سونس، يعني درتي الديريفي ديال واحد لا فونكسيون. اما الا كتبتي غير الديريفي بوحديتها ما عندهاش شي معنى. اوكي دونك هادشي في شرودينغر. الا خدمتي بلا ميتونيا في لا ريبريزونطاسيون ديال شرودينغر، يعني لا ميتونيا كيكون كيساوي دي ديريفي، هنايا في هذه الحاله ديالي غادي يكون عباره عن ماتريس. اوكي حيت كاينه واحد ليكيفالونس ما بين شرودينغر وما بين هايزنبرغ. اذا شنو قلنا هنايا؟ طبقتي اش على بسي شنو غادي تعطيك؟ غتعطيك لينيرجي فوا بسي نيت. سي بون. بغيتي تجبد لا بوزيسيون شنو غادي دير؟ غتطبق اكس على بسي. شنو غتعطيني؟ غتعطيني بيتيت اكس فوا بسي. بغيتي لامبولسيون تخرجها شنو غادي دير؟ غتطبق بي على بسي، غتعطيك بي بسي. اوكي سي بون فهم هادي. دونك انا قلت لكم هاد لي زوبيراتور شوفوهم بحال لي زاباري ديال لا ميزور. بغيتي تعبر السكر في واحد الانسولين في شي دم، دونك كتابليكي لاباري اللي كتعبر ليه الانسولين. اوكي دونك هاد لي زوبيراتور في المات ليكيفالونس ديالهم في الفيزيك هما لي زاباري دو ميزور. وهادو اللي عندي هنايا هادو شنو غادي يكونوا؟ قلنا هادو هما لي ريزولتا ديال لا ميزور. داكور قلنا البروبريتي ديال هاد لي ريزولتا دو ميزور اي سون ريال. وكنعرف ان في المات الا طبقتي واحد لوبيراتور على واحد الفيكتور، دونك هذا اعتبرها بحال نديرو شي مثال. كاين لوبيراتور روتاسيون، نشوفو شي واحد اخر بروبر. عرفتي مثلا ايماجين عندك واحد لوبيراتور ا طبقتي على واحد، دونك هادو اعتبرهم فيكتور، هادو راه في اعتبرها بحال الفيكتور. دونك درتي واحد لوبيراسيون على واحد الفيكتور وعطاتك جوج في. اوكي دونك هنا شنو كتلاحظ؟ اول حاجه كتلاحظ بان هذا الفيكتور بانت لك هنايا وهنايا، وهذا لوبيراتور عطاك هنا واحد لو نومبر. دونك هذا لو نومبر هذا شنو غادي نسميه؟ غادي نسميه هو لا فالور بروبر ولا الفيكتور الفالور بروبر ديال ا. وهذا في شنو غادي تسمى؟ غتسمى الفيكتور بروبر. علاش سميتها فيكتور بروبر؟ حيت بانت ليا هنايا وبانت ليا هنايا. اوكي ندوزو لي فونكسيون باش تبان لكم هاد لي فونكسيون بروبر، حيت هادشي كامل ايكيفالون. خدمتي بلي فونكسيون خدمتي لي فيكتور ما كاين حتى شي مشكل. ايماجين عندك الديريفي بارابور ا اكس. دونك هذا ليكزومبل درتو هذيك المره اكسبونونسيال الفا اكس. شنو كيعطيني الديريفي بارابور ا اكس ديال اكسبونونسيال الفا اكس؟ هو الفا اكسبونونسيال الفا اكس ياك. شنو هو الاوبيراتور ديال هنايا؟ شكون يمكن يقول لي شنو هو الاوبيراتور؟ شكون اللي كيلعب الدور ديال الاوبيراتور؟ شنو هي الحاجه اللي في هذه ليكواسيون هذه اللي ما غادي يكون عندها حتى شي معنى اللي ما كانش قدامها شي فونكسيون؟ لا ديريفي. هي لا ديريفي وتسكت ما كايناش. خصك تقول ديريفي ديال شي حاجه. دونك هذا كنقول بان ان اوبيراتور il doit opérer، خصو اجي il doit opérer sur quelque chose باش يكون عنده معنى. دونك انا شنو كتلاحظ؟ طبقتي الديريفي على واحد لا فونكسيون اكسبونونسيال الفا اكس ولقيتي اكسبونونسيال الفا اكس. دونك شنو هاد الاكسبونونسيال الفا اكس شنو غادي نقول عليها؟ غنسميها فونكسيون دابا بروب، حيت انا ماشي فيكتور، هذه دي فونكسيون. وعطاتني واحد لو ريال، واحد العدد الفا كيلكو الفا مثلا ابارتين ا او لا الفا كيلكونك، دونك كما بغا يكون. دونك هاد الفا شنو غادي نقول؟ غنسميه فالور بروبر. فالور بروبر. دونك اول حاجه حتى كتشوف واش عندك الفونكسيون بروبر هنايا، عاد كتقول بان هذا العدد اللي عندي هنا هو لا فالور بروبر. اوكي نديرو اكزومبل واحد اخر. مثلا عطاتك الديريفي بارابور ا اكس ديال ليكسبونونسيال ديال الفا اكس او كاري. هذه شنو تعطيني؟ غتعطيني جوج الفا اكس اكسبونونسيال الفا اكس او كاري. دابا الا سولتك واش هاد الفا هاد اكسبونونسيال الفا اكس كاري واش فونكسيون بروبر ولا ماشي فونكسيون بروبر، شنو كدير؟ كتمشي تشوف واش عندك في هاد ليكواسيون اللي من هنا واش عندك نفس لا فونكسيون ولا تبدلت لا فونكسيون. راه تبدلات ليا لا فونكسيون، راه ولات عندي اكس في ليكسبونونسيال ما بقاتليش اكسبونونسيال. دونك في هاد الحاله واش يمكن لي نهضر على فونكسيون بروبر؟ واش هذه فونكسيون بروبر ديال هاد لوبيراتور ولا ماشي فونكسيون بروبر؟ لا ماشي فونكسيون بروبر. اوكي دونك هذه ني با فونكسيون بروبر. دونك الا ما كانش فونكسيون بروبر ما عندكش تهضر على الفالور بروبر. اوكي دونك في لي فونكسيون كيكون شويه باينين. في لي فيكتور خصك تيماجيني نفس القضيه. عندك واحد الفيكتور
دونك الا سولتك شنو هي الحاله الوحيده اللي دونك عندي واحد الفيكتور في ياك درتي عليها اون اوبيراسيون، طبقتي عليها اون اوبيراسيون، ايماجيني روتاسيون ترانسلاسيون طولتيها قصرتيها اللي بغيتي دير بها. اوكي دونك هذه كتسمى اون اوبيراسيون. اوكي طبقتي عليها واحد لوبيراسيون عطاتك واحد الفيكتور دبليو، عطاتني واحد الفيكتور دبليو، ماشي بالضروره تكون هي هاد في هذه. ايماجيني بان في فيها 3 كتساوي 3 متر وهنا عطاتك 4 متر، المهم جات طوال تاع 4. اوكي دونك ماتيماتيكمون هذه كيفاش نعبر؟ الا سولتك شنو هي دبليو راه هي درتي اون اوبيراسيون على ياش على في. سي بون. الا سولتك فوقاش هاد على في فوقاش تكون بروبورسيونيل لفي، شنو هي لوبيراسيون الوحيده اللي يمكن ندير على الفيكتور وتبقى محافظه على نفس لا ديريكسيون، ما تبدلش لا ديريكسيون، حيت شنو عندك بروبورسيونيل لفي ça veut dire راه دبليو غادي تكون حتى هي سويفون في سويفون لا ديريكسيون هذه. اوكي عندهم نفس لا ديريكسيون، هذه ما عندك بروبورسيونيل في. نبداو بلا روتاسيون. الا كان هذا هو لوبيراتور روتاسيون. اوكي دونك شنو غادي ندير؟ الا درتي ار تيتا على في، اول حاجه واش هذا العدد هذا اللي غادي، حيت هذا راه واحد العدد فوا فيكتور، واش غادي يكون كيساوي الفا فوا في ولا امبوسيبل يكون كيساوي الفا؟ بيان سور تيتا ديفيرونس زيرو، تيتا ديفيرونس زيرو او دو بي باش ما تقوليش دو بي. دونك تيتا كيلكونك. واش مستحيل ار درتي واحد الروتاسيون واحد الفيكتور وتعطيك واحد العدد في نفس الفيكتور، ولا بوسيبل تكون؟ بلاتي ها انتم ركزوا لي غير مع هاد لا غولاسيون هادي. شنو معنات هاد لا غولاسيون؟ هذا هو الدبليو ياك، هذا هو داك الدبليو. درتي ار على في قلنا كتعطيني واحد الدبليو، هاد الدبليو قلنا غادي يكون بروبورسيونيل لفي ياك، يعني كيساوي الفا فوا في. Ça veut dire quoi proportionnel V? Ça veut dire W خصو يكون متوازي مع V. لا روتاسيون شنو كدير لك؟ واش كتحافظ لك على التوازي ولا ما كيبقالكش التوازي؟ عندي واحد الفيكتور دورتيها، عندك واحد الفيكتور في انت دورتيها بطيطه، واش حافظتك على التوازي ولا كتبدل لك التوازي؟ لا راه كتبدل لك. دونك كنقولوا بان لوبيراتور روتاسيون ما عندوش لي فالور بروبر، امبوسيبل يكون عنده لي فالور بروبر اولا ما عندوش لي فيكتور بروبر. اوكي حيت ما كيحافظلكش على لا ديريكسيون، ما كيخليكش الفيكتور في نفس لا ديريكسيون. دونك شنو هي لوبيراسيون الوحيده اللي كتحافظ لك على الديريكسيون؟ هي تشد الفيكتور ديالك سواء تصغرها سواء تكبرها. دونك دونك لوبيراتور روتاسيون قلنا ما كيحترمش هاد يعني ما عندوش لي فيكتور بروبر او لي فونكسيون بروبر. سي بون. دونك شنو هي لوبيراسيون اللي يمكن لي ندير؟ مثلا ايماجيني هاد دبليو هي ان دومي في. اوكي هاد دبليو هذه اللي عندي هنايا هي النص ديال هاد في. دونك هنايا واش حافظت على ديريكسيون ولا ما حافظتش على ديريكسيون؟ الا كانت دبليو هي ان دومي في وي راه بقات نفسها. ها هي بقات هذه راه بروبورسيون. دونك في هذه الحاله كنقول بان هاد ان دومي مالو سي ان فالور بروبر ديال وهاد في مالها سي ان فيكتور بروبر ديال دونك في الحاجه الوحيده اللي كتحافظ لك على نفس على التوازي، سواء غادي تصغر الفيكتور ديالك، مثلا هذه هي في انيسيال غدير لها اون اوبيراسيون غتولي مثلا هي هذه هي في فينال، يعني سواء غادي تصغر سواء غادي تطول. اوكي فهمتي دابا شنو معنات فيكتور بروبر وفالور بروبر بالنسبه يعني لي فيكتور. بيان سور حيت كاين واحد لوبيراتور اللي هو ترانسلاسيون حتى هو كيحافظ لي على لا ديريكسيون. اوكي دونك شنو كيدير لو فيكتور ترانسلاسيون؟ مثلا عندي واحد الفيكتور هنايا، دونك ايماجين هذا ان ريزو درتي له اون ترانسلاسيون، شنو غادي يولي؟ باغ اكزومبل غادي يولي هنايا. دونك هذه هي الدبليو. اوكي دونك بيان سور هنا راه نفس خصو يكون نفس المنظم، حيت لوبيراتور ترانسلاسيون كيحافظ على المنظم وكيحافظ حتى على لا ديريكسيون، غير كيبدل لك كيجد لك واحد الفيكتور وكيحطها في شي قنت واحد اخر، مثلا جبليه لهنا 1 2 3 جبليه لهنا. دونك ماتيماتيكمون كيفاش نعبر على هذه المعادله؟ دونك غادي نحيد تي هنا ندير تي باش ما يتخلطش مع الفيكتور. دونك تي على اش؟ على
طبقتي تاع على في شنو عطاتك دبليو. وشنو هي دبليو؟ هي في نيت ياك، حيت جديتي واحد المتجه درتيها ترانسلاسيون راه كتبقى نفس لا ديريكسيون ونفس المنظم، وجوج المتجهات اللي عندهم نفس لا ديريكسيون ونفس المنظم راه متساويين في الماط. اوكي، يعني شنو هما لي فالور بروبر ديال لوبيراتور ترانسلاسيون؟ شنو هما لي فالور بروبر ديالو؟ هو هذا واحد هذا. دونك واحد في هذه الحاله كنقول بان الواحد راه فالور بروبر ديال تي، وهاد في راه فيكتور بروبر ديال تي. دونك هادو غير كيلكو اكزومبل على لي زوبيراتور اللي كاينين، ما كاين بزاف ديال لي زوبيراتور. واش نفهم هادشي؟ Oui, c'est clair. اوكي بالنسبه لكلش اللي كنت وصلت انايا. اوكي هضرنا على لي فونكسيون بروب. اوكي داكور. اوكي دونك هضرنا على ريزولتا دو ميزور. قلنا بان دي ريزولتا دو ميزور كيبانوا باغ اون سيغتان بروبابيليتي. دونك انا خصني نحسب هذيك لا بروبابيليتي. دونك شنو هي لا بروبابيليتي دو تروفي او ان؟ شنو غادي نستعمل البوستيلون نيميرو 2 ولا 3. شو سميتها 3. اوكي في الحاله انا نهضر على الحاله ديال نون ديجينيري ونون ديجينيري. دونك غندوز البوستيلون نيميرو 4. postulat 4 هذه عندها علاقه بليفوليسيون. دونك ليفوليسيون dans le temps. دونك قلنا بان داك لو فيكتور 4 راه كييفولي في الزمن، راه كيتبع ليكواسيون ديال شرودنجر، سافي راه كييفولي في الزمن يعني كيتحرك. دونك ار جي قلنا باغ ليكواسيون ديال شرودنجر، ار جي باغ ليكواسيون ديال شرودنجر. وقلنا ليكواسيون ديال شرودنجر في ليسباس ديال ايلبير كتكتب على هذا الشكل، ما كتبقاش هذيك لا فورم اللي هضرنا عليها قبيله، هضرنا عليها في الاول. دونك هنا بالنسبه للكيت كنكتبها على هذا الشكل، هي اي اش بار ديريفي بارابور او طون ديال بسي est égal à h psi. Donc en fait l'opérateur hamiltonien هو اللي كيكونترولي l'évolution dans le temps. هي هذا h psi اللي عندي هنا. سي بون. هذا تكون هي ليكواسيون شرودنجر ديبوندون دو طون، حيت عندي ديريفي بارابور او طون. بيان سور عندي ليكواسيون ديال شرودنجر ستاسيونير. دونك ايكواسيون ديال شرودنجر بور ان ايتا ستاسيونير غتكون هي h psi. Donc toujours l'hamiltonien est égal à E. أستاذ Oui. أستاذ قلتي لينا غنديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان غنديروش اليوم. غنحيدو علينا لي بوستولا ومازال غادي نرجعوا له. هادشي راه بغيت نزرب عليه زعما في 30 مينوت، عرفتنا شويه الوقت ماشي مشكل، نحيدو عليه. غنرجع له ملينا شويه، غنرجعوا لليكزامان. سي بون. حنا غالبا نبقى نخدموا بهاد ليطا الثانيه اش بار بسي اش بسي ايكال او بسي. علاش؟ حيت تو لي زيتا اللي غادي نبقى نخدموا بهم غنخدموا بلي زيتا ستاسيونير. يعني شنو معنات ان ايتا ستاسيونير؟ شكون يمكن يفكرني؟ يعني عندي ان الكترون اللي ممكن نعطي. دونك الا كان في النيفو ان تاكال 1 دونك غنسميها بسي 1. الا كان في النيفو ان تاكال 2 غنسمي ليطا ديال بسي 2 بسي 3 اكسيتيرا. اوكي. الالكترون الا كان في هذا لو نيفو هذا، يعني ما عنديش ترانزيسيون، غادي يبقى في هذا لو نيفو انديفينيمون جوسكا لانفيني. في هذه الحاله كنخدم ليكواسيون ديال شرودنجر ستاسيونير. اوكي. دونك فوقاش نهضر على ليكواسيون ديال شرودنجر ديبوندون دي طون، هي كان الالكترون ديالك كيدير لي دي ترانزيسيون، كيمشي من نيفو لنيفو كيتحرك ليا، يعني ماشي ستاسيونير، كيتبدل. حنايا لوكا اللي غادي نهضر عليها هو الا كان الالكترون ديالك واحد ليطاب سي وكيبقى فيها انديفينيمون. داكور. دونك هذه هي البوستولا. دونك غندير واحد الكومباريزون بين لا ميكانيك كلاسيك وميكانيك كوانتيك ونسدو نرجعوا ليكزارسيس. دونك كومباريزون entre mécanique classique, donc mécanique classique et mécanique quantique. Ok, donc بالنسبة la mécanique classique,
OK. Donc بالنسبه la mécanique classique, شنو قلنا l'état ديال السيستم باش كنوصفها la mécanique du point. Donc la mécanique classique, l'état d'un système est défini par deux fonctions. Donc l'état OK, de la كبيرة. OK. قلنا l'état d'un système donc il est défini par juge les variables اللي هما x il عرفتي x ou p كتعرف n'importe quelle information على la particule ديالك. علاش؟ حيت l'énergie cinétique هي 1 demi mx point au carré فيها واحد x donc il عرفتي x كتعرف l'énergie cinétique كتعرف l'énergie potentielle كتعرف l'énergie totale كتعرف اللي بغيتي. سي بون il عرفتي غير هاد x وهاد p هادي p خلاص كتعرف بان الشونجمون ديال p كيعطيني لا فورس premier principe ديال نيوتن. دونك فهمتوا دابا الفرق شنو كنقصد باش كنقول ايتا دان سيستيم وفاش كنرسم اكس و بي كيتسمى ليسباس دو فاز. دونك ماشي هو ليسباس دونك انا كنخدم في ليسباس دو فاز الا درتي تراسيتي اكس و بي بدلاله بي ولا بي بدلاله اكس دونك في لا ميكانيك كلاسيك كيتسمى ليسباس دو فاز وفي لا ميكانيك كوانتيك شنو قلنا ليتا دان سيستيم il est décrit par quoi OK. Yalla, la mécanique quantique, l'état d'un système est décrit par quoi? Par une fonction d'onde. Là, d'abord, on a le Dirac. Par un vecteur ket. OK? Donc, la fonction d'onde, Schrödinger, la représentation de Schrödinger. On a d'abord dit qu'il y a une petite gamme, le Dirac. L'état d'un système est décrit par un vecteur ket qui appartient à l'espace, l'espace de Hilbert. C'est bon? شنو قلنا هضرنا على لي كونتيتي فيزيك دونك في لا ميكانيك كوانتيك دونك هنا غادي ندير واحد الملخص ديال الاخر كاملين دونك لي غروندور فيزيك في لا ميكانيك كلاسيك دونك نرمز لهم ا اون فيت راه سو سون دي فونكسيون ديال اكس و بي سون دي فونكسيون دي فاريابل اكس و بي وفي لا ميكانيك كوانتيك قلنا بان les quantités physiques sont décrites par des opérateurs. C'est la propriété des opérateurs hermétiques. Les opérateurs hermétiques, mathématiquement, sont définis par le cas. A plus est égal à A, mais je vais vous montrer A plus. Qui fait que je vais faire c'est bon? Ouais, je t'ai informé. Oui. Ok. Les opérateurs hermétiques qui atteignent des valeurs propres, les moments en fait, ce sont des mesures ou les mesures qui donnent une certaine probabilité. Qui fait que la probabilité de trouver la mesure AM, je ne dire كنشد l'état اللي عطاتني هاد AM نسميها في M كتطبقها على l'état général psi وكندير لو موديل او كاري. خلاص لا ميكانيك كلاسيك ما عنديش حاجه سميتها probabilité كتعرف لي كونديسيون انيسيال كتعرف ليفولوسيون ديال السيستم ديالك. اوكي دونك هنا هذه هي البوان فين كيدابز اينشتاين مع الناس ديال الميكانيك كوانتيك حيت اينشتاين ما بين الناس ديال ليكول ديال ديتيرمينيزم الحتميه يعني اون فوا كتعرف لي كونديسيون انيسيال يمكن لك توقع ليفولوسيون في لامبورط كيل مومون يمكن لك تهضر على البروبابيليتي. باغ كونطخ الناس ديال الكوانتيك خصني نهضر على البروبابيليتي. سي بون وبالنسبه ليفولوسيون دونك ليفولوسيون في لا ميكانيك كوانتيك في لا ميكانيك كلاسيك est décrit soit par les lois ديال نيوتن او لا دونك هنا لا ديناميك مي غالبا كنخدموا لي زيكواسيون ديال هاميلتون يعني اكس بوان شحال كتساوي هي الديريفي ديال واحد لاميلتونيان اش بارابور ا بي و بي بوان كتكون هي ناقص اش بارابور ا اكس.
Donc, c'est l'équivalent de l'autre, les lois de Newton. Au moins, les équations de Hamilton. Donc, l'équation de la mécanique analytique. OK. L'équivalent de l'évolution. Donc, l'évolution de la mécanique quantique, parce que je vais là, ou là, parce qu'on a l'équation de Schrödinger. Donc, en général, h bar dérivé par rapport au temps de le quête psi est égal à h fois psi. C'est bon? Donc, OK. Donc, en général, les cas le classique ou le quantique. Après, on va les valeurs moyennes, on va voir ce qu'on fait. Donc, on va douze les exercices. OK. Donc, هذا exercice ديال donc son خدموا هذا. Donc, حاولوا تفكروا فيه. Donc, هذا effet photoélectrique. Je pense هذا ماشي هذا كنت عطيتكم. OK, donc نصوبوا حتى هذا ماشي مشكل. OK, donc نقرا لكم هذا الشيء. Donc, on dit une source lumineuse monochromatique, attendez la puissance ديالها, attendez la fréquence ديالها, éclaire واحد la cathode d'une cellule photoélectrique dans le potentiel d'extraction, attendez V0. قال لي أول حاجة calculer le nombre de photons. Donc, on a باش نديرو point sur la situation. Donc, on dit une cathode. C'est ça. OK. Donc, on dit واحد la cathode. On dit هنا واحد l'anode. On dit هنا une source de lumière. Donc, une source de lumière qui a des photons. هاد لو فوتون كيضربوا في لا كاثود كيقلعوا ليا des électrons. Les électrons كيمشيو للانود وكيعطيني un courant électrique. OK. Donc, il y a un petit courant. Et le courant qui s'appelle le courant photoélectrique. C'est bon? Donc, la lampe, bien sûr, elle est caractérisée par une certaine puissance. Elle a une puissance. La puissance, il y a 330 watts. Une puissance, elle a le nombre de photons par unité de temps qui sortent de l'autre. Quand le nombre de photons qui sortent, ça veut dire que la puissance est grande. D'accord? Donc, la formule est le code. On dit la puissance, il y a la densité ou le nombre de photons par unité de temps fois l'énergie de chaque photon. C'est bon? Et dans la première question, je vais dire donc on a gagné pendant une seconde, par unité de temps. Donc, la première formule, donc 1, le nombre de photons. Le nombre de photons de la source est égal à n des photons fois l'énergie de chaque photon. Et n, il y a la puissance, elle a h fois nu. Donc, à il y a des 330. h هي 6.6 10 أس ناقص 34. Donc, on a les unités comme le système international. T le watt, H nu, H le joule. Donc, on a comme unité internationale. Donc, on a شي حاجة. C'est bon? وقلنا في nu اللي هي 10 à la puissance 16 Hz. هادشي كامل غادي يعطيك une valeur ديال 5 fois 10 à la puissance 19. L'unité, donc c'est un nombre de photons. Donc, on va dire nombre de photons par
secondes. مفهوم هذه؟ دونك انا استعملت هذه لا فورمول نورمالمون منطقيه زعما يلا سير. Quel est le seuil en fréquence دونك خصكم تعرفوها. شنو هو لو seuil en fréquence ديال لا سيلول ديالي؟ شنو هو داك نيو زيرو؟ يلا كيفاش كنجبد السوي en fréquence؟ عقلتو بلا ما نديرو رابيل الدراري على لي فوكاليتريك. نديرو هذيك نيو زيرو كتساوي 6 على لامدا زيرو. اوكي لا بلاتي نيو زيرو كتساوي سي بلاتي الا عقلتو دونك باش نفكركم غير واحد البيتي رابيل فوقاش لي في فوتو الكتريك اللي اكزيست قلنا هي الا كانت نيو كتكون سوبيريور ان سيغتان نيو زيرو وهاد نيو زيرو قلت لكم هي او لا لامدا انفيريور على لامدا زيرو الا خدمتي بلامدا وهاد نيو زيرو كيفاش كنجبدها قلت لكم دونك الا مشيتي نسيتيها كتحط لو بيلون انرجيتيك باش نقلع واحد الالكترون ياك هاد الانرجي ديال الفوتون شحال خصكم كتساوي قلنا خصكم كتساوي دونك باش نفكركم في الشيما عندي لي زيليكترون في الماتيريو ديالي في الميتال دونك هذا دابا على الميتال دونك هذا هما لي زيليكترون كاينين هنايا لا مير ديال لي زيليكترون اول حاجه بغيتي تقلعوا من الميتال قلنا خصني نخسر واحد الانرجي اللي شنو لا بلاتي كتسمى لو طرافاي ديكستراكسيون خصني نقلعوا من الميتال اوكي يعني خصني نجيبو لو فيد هذا كيتسمى لو نيفو دي فيد سي بون دونك خصني نخسر عليه دونك هذا الفوتون اللي جاي خص اول حاجه تكون فيه يكون كيساوي هذا لو طرافاي ديكستراكسيون بيان سور الا قلعته غادي يبقى قدام الميتال ما غاديش يتحرك انا خصني نديه من الكاثود لانود ديالك دونك دابا قلعتي حطيتيه هنايا ولا بغيتي ديه من لهنا لهنا باش يتسمى سيركوي فارمي باش يدوز لو كورون شنو خصك تخسر اون انرجي خصك تعطي اون انرجي سينيتيك حيت راه حركتي انرجي سينيتيك دونك لينيرجي ديال الفوتون ديال هذا لو فوتون اللي جاي اللي هو او في شحال خصها تكون كتساوي خصها تكون كتساوي لو طرافاي ديكستراكسيون زائد لينيرجي سينيتيك سي بون دونك énergie cinétique plus le travail d'extraction من الميتال واش مفهوم هذا لو بيلون انرجيتيك اوكي كلشي حيت راه درنا جوج مرات اوكي وشنو قلنا دونك الا بغيت نقلب على السوي ديما كنجبد لينيرجي سينيتيك حيت كنعرف بان لينيرجي سينيتيك هي بوزيتيف دونك كنعرف عندي انيغاليتي ديال لينيرجي سينيتيك بان كتكون بوزيتيف قلنا كتساوي لينيرجي ديال الفوتون ناقص لو طرافاي ديكستراكسيون هذه كنعرفها خصها تكون بوزيتيف اذا شنو لينيرجي ديال الفوتون هي اش نو وشنو هو لو طرافاي ديكستراكسيون هو او فوا في 0 في البوتونسيال ديكستراكسيون خصها تكون مالا بوزيتيف اذا نو شنو خصها تكون كتساوي كبر دونك هنا كبر تساوي تقدر تكون نو الا كانت كتعمل عندك لينيرجي سينيتيك دونك نو شنو خصها تكون كتساوي او كبر او تساوي او في 0 على اش وهاد او في 0 على اش قلت لكم هي هو لا فريكونس سول ا بارتير من هاد نيو 0 عاد كيكون عندك لي فيتوريتي اوكي هذه كتسمى لا فريكونس دونك الا نسيتي ليكسبريسيون ديالها اللي هي او في 0 على اش كتمشي بهاد لا ميثود هذه تتلقاها سي بون دونك شنو هي لا فريكونس سول هي او فوا لو بوتونسيال مقسومه على لا كونستانت ابليكاسيون نيميريك اذا نو 0 سي اون فريكونس او قلنا هي 1.16 أس ناقص 19 دونك توجور كنمشي نخدم بالوحدات العالميه الجول الواط الكيلوغرام سكوند اكسيتيرا هادشي كامل كتحولوا لهادشي لو بوتونسيال ديكستراكسيون عطاه لي بالفولت اللي هي 4.125 وشنو بقات لي نو شحال عندي بعدا اش اللي بقات لي 6.6 10 أس ناقص 34 دونك هادشي غادي يعطيني ابليكاسيون نيميريك يعطيني 10 على بويسونس 15 10 على بويسونس 15 هرتز سي بون دونك هاد لا فورمول ما تنساوهاش الله يرضيك هادي يعني فوقاش لي فيفو الكتريك اكزيست خص هاد لا كونديسيون تحقق سيرتو هادي
l'énergie ديال الفوتون ناقص le travail d'extraction elle est supérieure ou égale à 0 وكنلقى بان la fréquence ديال le photon donc هذه la fréquence ديال الفوتون خصها تكون كتكبر او تساوي une certaine valeur وهذيك la valeur غادي تكون هي la fréquence seuil. Est-ce que c'est clair? OK, هنا قال لي dire l'unité ديال h joule seconde joule fois seconde donc الا مشيتي نسيتيها كتخدم لا فورمول E égale à h nu هذه بالجول وهذه بالسكوند موان 1 حيت الهرتز دونك فاش تمشي ليه هاد السكوند موان 1 شنو تولي h لون كتمشي بالاناليز ديمونسيونيل دونك لا ديمونسيون ديال E هي ديمونسيون ديال h ولا ديمونسيون ديال g اذا h هي لا ديمونسيون ديال E مقسومه على ديمونسيون ديال نو وشنو هي لا ديمونسيون ديال E هي جول قلنا هذه هي السكوند موان 1 دونك كتعطينا لا ديمونسيون ديال لاكور هي جول فوا seconde. C'est bon? Donc toujours الا نسيتي الوحده ديال شي كونستانت كتمشي تقلب على شي علاقه فيها ديك الوحده. سينون راه كيعطيك هو لا كونستانت هنايا كيحطها لك هنايا. اوكي كيعطيها لك لتحت. شي بعض المرات خصكم تحددوا شي بعض المرات كيعطيك في لي دوني كيعطيك اش بار ما كيعطيكش اش. وانت في ليكسبرسيون ديال الانرجي كتحتاج اش. دونك ما تنساوش تضربوا هذيك 2 بي. دونك شي بعض المرات كيعطيك اش بار كتساوي 3.3 10 وكذا. دونك ردوا البال مع هذه دونك هذا بين القوالب اللي ما عرفتش واش كيحطوهم نحضي معاهم. عطاونا اش بار اش قلتي غنديرو ضربي في 2 بي باش تعطيك اش حيت اش بار هي ما ننساش بان اش بار هي اش على 2 بي. دابا هنا قال لي اسكو لي في فوتون الكتريك اللي اكزيست شنو قلنا لا كونديسيون خص تكون لا فريكونس ديال هاد لي فوتون هذا هو لا فريكونس ديال لي فوتون تكون كبر من لا فريكونس سوي اللي حسبت هنايا عندي 10 دونك هنا شنو كنلاحظ لا فريكونس ديال لي فوتون شحال كتساوي هي 10 على بليسون 16 مالها كبر من لا فريكونس سوي اذا هنا شنو كنقول ملي في فوتون الكتريك اللي اكزيست ولا نو وي نيكزيست هكاك سي بون ها c'est voilà évaluer l'énergie cinétique et l'impulsion de chacun des électrons expulsés de la cathode en négligeant toute perte d'énergie. عطيني l'énergie cinétique. دونك هنا فاش كتكون عندك حسبتي نيو زيرو عندك نيو كتخدم هاد لا فورمول هادي. دونك من لهنا سوا دونك هنايا نزيد نكمل على هاد الالابوري هاد ليكواسيون. دونك شنو قلنا l'énergie cinétique قلنا هي l'énergie ديال الفوتون moins le travail d'extraction. L'énergie ديال الفوتون قلنا هي h nu وشنو هي لو travail d'extraction يمكن لي نكتبوا عليها على الشكل h nu زيرو كاين ولا ما كايناش حيت شنو هو ني زيرو هو ني زيرو ني زيرو هو او في زيرو على h وهاد او في زيرو على h راه هي دبليو اذا دبليو كتساوي h فوا ني زيرو متفقين دونك دبليو هاد دبليو راه هي h فوا ني زيرو دونك يمكن لي نعمل ب h وغادي تجيني هنايا نيو moins la fréquence seuil nu 0 ونعوض كل حاجه بقيمتها وانا لقيت لينيرجي سينيتيك ديالي. دونك ابليكاسيون نيميريك عاوتاني هنايا دونك l'énergie cinétique est égale دونك هاد l'énergie cinétique هنا شنو تعطيني الوحده ديالها الا استعملتي لا فورمول نيوتن عوضتيها هذه بقيمتها عوضتي هذه بقيمتها شنو تعطيك l'énergie cinétique باش راه بالجول دونك تعطيني بالجول تعطيني دونك نتوما اوكي 59.4 59.4 جول 10 على بويسونس موان 19 بعدا ولا بغيتي تحولها للكتروفولت كتقسموها على 1.6 10 ناقص 19 اوكي دونك تجيك هي 37.1 الكتروفولت سي كلير الا فهمت شي حاجه يوقف ياك هذا قلنا راه هو او في 0 وإلا قسمتيه على اش كيعطيك ني 0 اذا دبل في راه هي اش فوا ني 0 ابري قال لك l'énergie cinétique et l'impulsion ولا la vitesse de chacun des électrons. اوكي دونك نحدد بي شنو العلاقه بين l'énergie cinétique و بي
E égale à P sur 2M. L'énergie cinétique est P au carré sur 2M. إذا P هي racine ديال 2 E. دونك هنا ما عندك تمشي تعوض هنا بالالكتروفولت، تعوض هاد لا فالور ديال الالكتروفولت، خصك تعوض هاد الانرجي بلا فالور ديالها اون جول باش تعطيك بي، ومن بعد الا استنتجتي بي يمكن لك تستنتج لا فيتاس اللي هي بي سور ام، لا فيتاس بالمتر بار سكوند، و بي غادي تكون بالكيلوغرام متر بار سكوند. دونك الا نسيتي الوحده ديال بي من تجيبها، بي قلنا هي ام فوا في، ام بالكيلوغرام ولا فيتاس هي المتر بار سكوند، دونك كيلوغرام متر بار سكوند. داكور. دونك بي هنايا غادي تلقاوها كتساوي تقريبا 10 أس ناقص 24 كيلوغرام. اوكي دونك خلاص او هذا راه او سينيتيك ماشي او توتال، او سينيتيك اللي هي اش حسبتها الفوق، هي قلنا اش فوا ني ناقص ني زيرو. دونك سواء تستعملوا هاد العلاقات سواء تستعملوا دوزيام ني موان ني زيرو فوا اش. دونك كتلقاو بان بي كتساوي تقريبا دونك 10 أس ناقص 24 كيلوغرام قلنا متر باغ سكوند. يمكن لك ابري تستنتج الا كتعرف لا ماس تستنتج لا فيتاس. اوكي هنا كيسيون هادي قلنا 4 5 كالكولي لونغور دوند دو دو بوي. اوكي 4 دونك هادشي اللي درت انا راه 4. وهنايا بي. يلا سير شنو هي لا لونغور دو دو بوي؟ لاندا دو بوي شحال كتساوي؟ قلنا اش على بي. دونك اش عندك بي، ديروا ابليكاسيون نيميريك كتلقاوها تقريبا 2 10 أس ناقص 10 ولا 2 أونغستروم. سي بون. دونك هاد لي فورميل ما خصش يبقى عندكم فيهم مشكل، سيرتو هاد لي فورميل اللي باينين. En déduire le traitement physique peut-il relever سادو لونيتي ديال لامبولسيون شحال خاصها تكون باش تخرج لينا لاندا بابشترون؟ لا لاندا كتعطيك بالمتر. الا خدمتي بلو سيستيم انترناسيونال كتعطيك لاندا بالمتر، ابري كتحوليها للونغستروم 10 أس ناقص 10. اوكي دونك كتخدم بالسيستيم انترناسيونال كتعطيك لاندا بالمتر، ابري كنحولها لونغستروم. دونك كتعطيك شي لاندا صغيره بزاف يعني دولوغ ديال 10 أس ناقص 10، وكنعرف بان واحد اونغستروم هي 10 أس ناقص 10 متر. كنستعمل هاد لا فورمول. ولونيتي ديال لامبولسيون لامبولسيون قلنا هي الكيلوغرام متر بار سكوند. اوكي بي قلنا لونيتي ديالها هي الكيلوغرام متر بار سكوند. سي شكرا. بون. نمشيو. دونك نحيد هادشي بي دي اف. فوالا قال لك le traitement physique de l'un de ces électrons peut-il relever de la mécanique classique. دونك باش كنعرف واش دونك هاد لا لونغور دو بروي هي اللي كتحدد ليا واش غادي نطريطي. مثلا عندي واحد لوبجي ياك، واحد لوبجي مثلا ايماجيني الديمونسيون ديالو في النانو ولا تحت النانو شي شويه، بغيتي تعرفوا واش تخدم لي لوا ديال لا ميكانيك كوانتيك ولا بغيتي تخدم لي لوا ديال لا ميكانيك كلاسيك، شكون اللي صالح؟ دونك شنو اللي كيحدد لك؟ كتحدد لك هاد لاندا هادي. هاد لاندا هي كتعطيك لا ليميت ما بين لو موند كلاسيك وما بين لو موند كوانتيك. الا كانت لاندا عندها نفس لوغ دو غروندور ديال الالكترون مثلا ديالك اللي باغي تدرسو ولا ديال لوبجي كوانتيك اللي باغي تدرسو، في هذيك الحاله كتخدم لا ميكانيك كوانتيك. الا كانت لاندا صغيره بزاف يعني صغيره بزاف من الاخر كتخدم لا فيزيك كلاسيك. اوكي دونك هنا شنو كنلاحظ؟ طبقت لاندا على الالكترون ياك عطاتني. دونك هاد بي راه اسوسيي لي زيليكترون ياك، حيت كنهضر دابا على لي زيليكترون. لي زيليكترون هما اللي كينتقلوا. شنو كنلقى دو اونغسترونغ. دو اونغسترونغ اون فيت راه تقريبا نفس لا غروندور، يعني الا جديتي لا ديمونسيون ديال لاطوم راه في لونغسترونغ. اوكي دونك شنو كنلاحظ؟ هاد لاندا عنده نفس، دونك كنقول بان لاندا
de Broglie, voilà, donc de l'ordre, donc et de l'ordre de dimension, nous تقريبا la dimension de l'électron et de l'ordre de dimension de l'électron. Donc فاش يكون عندنا نفس l'ordre de grandeur كنقول بأنني le traitement physique, donc le traitement اللي غادي نستعمل هو la physique quantique. ما يمكنليش نخدم la physique classique, ما صالحاش la physique classique. C'est bon? Donc انا نحط لكم هنا. Donc عندك le monde quantique. À la frontière كاين le monde classique. الا بغيتي تحدد اين طريتمون بغيتي تخدم كتحسب لاندا ديال دو بروي. الا كانت لاندا دو بروي عندها نفس لا ديمونسيون et de même ordre de la dimension ديال l'objet quantique de l'objet quantique يقدر يكون électron, atome, etc. في هذه الحاله كتخدم لا ميكانيك كوانتيك. كانت لاندا صغيره بزاف من الاخر كتخدم لا فيزيك كلاسيك. اوكي دونك بحال اللي قلتي هاد لاندا هي اللي كتعطيني فوقاش كنخدم لا ميكانيك كوانتيك وفوقاش كنخدم لا ميكانيك كلاسيك. واش سي كلير؟ دونك في هاد الحاله هنايا لاندا ديال دو بروي كتكون نفس لا ديمونسيون، وهنايا لاندا ديال دو بروي كتكون صغيره بزاف من لا ديمونسيون ديال لوبجي. انت كتقارن لاندا. مثلا كنت كنهضر على واحد الكره ديال التنس ولا بيه، كنعرف بان البيه لو ريون ديالها مثلا هو اللي كيعطيني فكره على ديمونسيون ديالها. مثلا لو ريون ديالها هو سنتيمتر بالسنتيمتر. انت حسبتي لاندا ديال دو بروي لقيتيها مثلا 10 على هاد الكره هذه اللي مثلا الوزن ديالها مثلا هو 500 غرام اكسيتيرا. دونك طبقتي هاد لا ريلاسيون لقيتيها مثلا ناقص 34 متر. شنو كتلاحظ هنا؟ هاد لاندا الا قارنتيها مع لا ديمونسيون شنو كتلقاها صغيره بزاف، نيجليجابل، ان ديتيكتابل. في هذه الحاله كتقول بان لا فيزيك كلاسيك هي اللي تصلح باش تدرس هذا لوبجي ديالك. اوكي وهاد لاندا دو بروي شنو كتعطيني اون فيت؟ قلنا هاد لا لونغور دون الي اسوسيي لياش لوند دو ماتيير. عقلتوا على لي زون دو ماتيير حيت قلنا شاك بارتيكول يعني ماس اون اسوسيي ليها واحد لوند، ولا لونغور دون ديال هذه هي هاد لاندا ديال دو بروي. هذه هي لا ديوريتي اونت كوربوسكول. عندي واحد لا بارتيكول هنا كان اسوسي ليها واحد لوند، وحنايا كنطريطيو هاد لوند هذه. وهاد لوند ماشي نابورت كيل لوند، هذه سي اون لوند دو probabilité، l'interprétation ديال ماكس بورن. بورن هو اللي قال لي بان راه سي اون لوند الموديل ديالها او كاري كيعطيني غير لا probabilité. يعني بحال عندك واحد الموجه ديال الاحتمالات هي فيزيك ممكن نقول فكريا ما يمكنلكش كتبغي تيماجيني شي حاجه ديال الاحتمالات ما كايناش، مي بورن عطاها وصدقات ومشات مزيان. دونك بوستولا، دونك غير توحل في لا ميكانيك كوانتيك قول بوستولا صافي شفنا في الاكسبيريونس عطاتني هذا الشيء. دونك بوستولا ما بلا ما تحاول تفسرها ولا تمشي بعيد حيت تدخل في الفلسفه. سي بون اون دوطخ تير يقدر يعطيك هاد لا كيسيون بدله، يقول لك بلا ما يقول لك حسب هاد لاندا ديال دو بروي، يقول لك واش لو تريتمون كوانتيك ولا كلاسيك هو اللي صالح بالنسبه للالكترون. شنو غادي دير نتايا؟ خصك انت تحسب هذيك لاندا. الا لقيتيها كتساوي تقريبا نفس لا ديمونسيون ديال الالكترون كنعرف بان لا ديمونسيون ديالها هي لونجسترون، دونك لقيتيها كتساوي تقريبا لونجسترون كتقول بان الميكانيك كوانتيك. لقيتيها صغيره بزاف كتقول الميكانيك كلاسيك تو سامبلومون. اوكي associer le traitement physique. Ok. On mesure la position de l'un de ces électrons avec une incertitude, donc un delta X, il y a un angstrom. Calculer l'incertitude absolue minimale sur la mesure de son impulsion. أنا شنو غادي نستعمل؟ عندي فاش كتشوف دلتا إكس فاش خصك تفكر في البي إي إش. شنو كيقول لي؟ كيقول لي لانسيرتيتود على لا بوزيسيون، لانسيرتيتود على
لا فيتاس مالو مينيمال يعني الا خديتي لا فالور دونك نديرو لينيغاليتي سوبيريور ايكال اش بار سور دو ولا اس سور دو ولا اش بار كل واحد شنو كيدير بحال نديرو اش بار اوكي شنو هي لا فالور مينيمال ديال هذا البرودوي فوقاش كيكون مينيمال هي اللي كانت دلتا اكس فوا دلتا في ايكال اش بار هذه هي الفالور مينيمال ديالها سي بون نكتبو هنايا مين هنايا مين هنا عطاني دلتا اكس وقال لي نخرج على لامبولسيون هذا راه دلتا بي اكس و بي اوكي الا بغيتي في تقسم على واحده ام لا ماس يلا نكتب هذيك دونك 6 دونك لو بي اش شنو كيقول لي يقول لي لانسيرتيتود مينيمال فوا دلتا بي مينيمال هنا ما نديرش ايكال دونك ندير غير نفس لا غروندور ديال اش بار اذا دلتا بي علاش كنقلب شنو غادي تكون اش بار على دلتا اكس مين اذا شنو تعطيني هنا اش بار قلنا 6 هنا اش بار هنا راه اش بار دير ديك 3 فاصله شي حاجه دونك تقريبا حنا ما غاديش نهتموا بالفاصله دونك كنعرف بان اش بار لوغ دو غروندور ديالها هي 10 اس ناقص 34 دونك انا كنقلب غير لي زوغ دو غروندور اوكي ودلتا اكس قال لي هي لونغسترونغ يعني دو لوغ دو غروندور 10 اس ناقص 10 هادشي شنو غادي يعطيني 10 اس ناقص 24 بيان سور كيلوغرام المتر باغ سكوند سي بون دونك شنو طلب مني عاوتاني شحال حسبت انا بي جو بونس غايقول لك قارنها لي مع بي اللي حسبت قبيلات calculer l'incertitude conclure اوكي conclure كنشوف بي اللي حسبت انا قبيلات شنو هي بي اللي خرجت ها هي بي اللي حسبت 10 شنو لوغ دو غروندور ديالها هي 10 اس ناقص 24 ياك كنشوف انا غير البويسونس يعني ما نديرو داكشي قدام الفاصل وشنو حسبت انا حسبت ديال طابي شنو لقيتيها حتى هي نفس لوغ دو غروندور ديال بي اذا شنو يمكن لك تستنتج هنا دونك لقينا بان دلتا بي تقريبا عندنا نفس لوغ دو غروندور ديال لامبولسيون وشنو كنعرف على لي زانسيرتيتود شنو خصها تكون دونك شنو هي الكونكلوزيون بعدا شنو هي لا كونكلوزيون واش كتعرف بي ولا ما كتعرفش بي حسبتي انت دلتا بي ولقيتيها تقريبا كتساوي بي الا سولتك على لانفورماسيون على بي واش كتعرفها افيك بريسيزيون ولا ما كتعرفهاش فقدتيها لا ما كنعرفهاش. ما كتعرفهاش علاش حيت كنعرف بان دلتا بي نورمالمون خصها تكون هذه راه سي اون صغيرة انسيرتيتود تكون تري انفيريور ا بي ما خصهاش تكون كتساوي دونك هنا راه اون فيت راك فقدتي لا ميزور على بي هادشي كيقول لي البرانسيب دانسيرتيتود الا عرفتي دلتا اكس افيك بريسيزيون كتفقد دلتا بي اوكي دونك هنايا يمكن لي نقول بان دلتا بي اوبيس و بي اش يعني كيخدع البرانسيب دانسيتود ديال هايزنبرغ اللي هضرنا عليه في الكود داكور اوكي ندوزو لا بارير بوتونسيال شحال باقي لنا باقي نص ساعه دونك نديرو فيه واحد البارير اوكي دونك نشوفوا واحد التمرين ديال البارير دونك هذا لي زيكزام ديال دار المعرس نخدمو شويه نكبر قدامي باش ما نكتبليش اوكي واحد الوقت مستقطع يلا سير اوكي باش مابقاش طالع هابط يلا البارتي الثانيه
عطاني dans un problème quantique à une dimension, on considère une particule de masse m se déplaçant, attachée, semi. Donc le potentiel هو اللي كيهمني بزاف. عطاني potentiel ديالي Vx شحال كيساوي 0 إلا كانت x inférieure à a وكيساوي واحد u إلا كانت x supérieure à a. OU est une énergie potentielle constante positive et a une valeur de la position de cette particule. On se donne un état stationnaire d'une particule. عطاني بأن واحد لا كونديسيون عطاني بأن E est supérieur à U, donc c'est مهمة. L'énergie de la particule est supérieure au potentiel. وهاد لا بارتيكول اللي ديك دونك اول حاجه كنحاول نرسم البوتونسيال ديالي باش كنبغي ندرس هاد لي بروبليم هادو. الي ماشي يبرك اوكي داكور داكور يلا نرسم هاد البوتونسيال. دونك كيكون كيساوي 0 الا كانت دونك نسيبوزي بان ا هنايا هذا هو لاكس اكس هذا هو في دو اكس. اوكي الا كانت اكس سوبيريور ا كيكون واحد او دونك لا فالور ديال البوتونسيال هي هذه هي او بالاحمر. والا كان انفيريور ا شنو كتكون البوتونسيال كيكون انتيغال 0 يعني انتيغال هنايا. دونك هذاك الشيء درناه في الكور غادي نطبقوه دابا على هذا ليكزارسيس هذا. الا سولتك شحال عندي من ريجيون في ليسباس دونك هنا الريجيون ديال ليسباس كيعطيوهم لك هو دونك عندي اون ريجيون 1 وعندي لا ريجيون 2. عندك دو ريجيون في ليسباس وحده فيها البوتونسيال ايغال 0 وحده فيها البوتونسيال ايغال ا u. سي بون دونك هذه هي لا ريجيون الاولى هذه هي لا ريجيون الثانيه يلا سير. دونك هنا لي زيتا نهضر على لي زيتا ستاسيونير. دونك فاش كنقول ايتا ستاسيونير راني كنخدم غير بليكواسيون ديال شرودينغر ستاسيونير. اها اكرير ريزودر ليكواسيون ديال شرودينغر ستاسيون. دونك اول حاجه خصني نكتبها اوكي. دونك شنو هي ليكواسيون ديال شرودينغر؟ يلا شو واحد يفتح عليا. يلا الشباب. دونك اول حاجه ليكواسيون ديال شرودينغر دونك لا فونكسيون ديال لا فونكسيون دون غادي تنقسم لجوج حيت عندي جوج ديال لي ريجيون. غتنقسم لواحد لا فونكسيون في 1 دو اكس في لا ريجيون 1 يعني فاش كتكون اكس انفيريور ا واحد لا فونكسيون دوند في 2 دو اكس فاش كتكون اكس سوبيريور ا. اوكي دونك عندي جوج ديال لي فونكسيون دونك بالنسبه ليكواسيون ديال شرودينغر شنو قلنا بان في 2 بريم دو اكس زائد 2 e على h بار au carré. Bien sûr, normalement, c'est E moins V en général fois phi de x est égal à 0. C'est l'équation de Schrödinger stationnaire, l'indépendant du temps. C'est bon? D'abord, dans la région 1. La région 1, le potentiel de l'équidère, elle est nulle. Donc, phi 1 de x, ou l'équation de Schrödinger, est-ce qu'on y a phi 1 de x zaïd 2e à la h bar carré fois phi 1 de x est égal à 0. D'accord? هذا قلنا شنو لو سونس فيزيك ديال هذا العدد اللي عندي هنايا. هذا راه هو لو فيكتور دوند دونك k au carré راه هو 2e على h bar au carré. دونك هذا عنده ان سونس فيزيك اللي هو ان فيكتور دوند حيت بوزيتيف. C'est bon? La région 1, bien sûr. Donc, on se met K1. Donc, on a obtenu avec la valeur du vecteur d'onde pour trouver une équation différentielle typique qu'on a appelée solution d'Euler égale à 0. Je nous les solutions d'Euler, il y a les ondes planes monochromatiques. Il y a une phi 1 de x
هي A exponentielle IK1X زائد B exponentielle ناقص IK1 de X. C'est bon؟ واش عقلتوا على هذا الشيء ولا نسيتوا هذاك الفاريات البوتونسيال اللي هضرنا عليه واحد الساعتين؟ واش يتفكر هذا الشيء ولا امتى باش نعرفوا بلي عندنا اكسبوزون ريال ولا كومبلكس؟ على حسب لا فورم ديال ليكواسيون. الا كانت ليكواسيون كتكتب على شكل بلس كا اي بلس واحد العدد او كاري زائد الفا زائد لا فونكسيون ديالك ايتيكال زيرو، دونك هذا ليكسبونسيال غادي يكون كومبلكس اكسبونسيال اي تيتا. ولا كانت عندك هنايا ناقص دونك هنايا اون فيت فيك عندك اكس دو بوان ناقص الفا او كاري اكس ايتيكال زيرو، هنا اكس كيكون ريال كيكون ا اكسبونسيال الفا اكس زائد بي اكسبونسيال ناقص الفا اكس. ولا كانت عندك اكس دو بوان زائد اوميغا او كاري اكس بحال لوسيلاتور هارمونيك، هنا كتقول بان اكس كيساوي فيه الكوسينوس. سواء تكتبوا اون فونكسيون دو كوسينوس، مي حنا نكتبوا بالاكسبونسيال كومبلكس، حيت الاكسبونسيال كومبلكس راه عنده علاقه بالكوسينوس. دونك سواء تكتبوا بحال هكا اكسبونسيال اي اوميغا، دونك في الحاله اوميغا زائد بي اكسبونسيال ناقص اي اوميغا. دونك على حساب هذا لو سين اللي عندك هنايا، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف هذا لو سين هذا. اوكي، فاش يكون بوزيتيف سافو هاد الحاجه اللي عندك هنا راه فيكتور دونت، فاش كيكون نيجاتيف سافو هاد الحاجه ديالك راه ماشي فيكتور دونت، واحد العدد الفا كتسميه. مفهومه؟ دونك بيان سور خصنا ندرسوا الحالات كاملين باش دونك البوتونسيال ما تعولوش عليا ندير لكم لي بوتونسيال ديال الكون كامل، خصكم تخدموا. ما حنا ما باغينش نكتبوا اون فونكسيون، حنا باغيين نكتبها اون فونكسيون ديال هذه باش ندير لانالوجي اوبتيك. ليكسبي اون فونكسيون دو كوسينوس سينوس ما غاديش تبان لي زونت بلان مونوكروماتيك، حيت هذه كنعرف بان لي زونت بلان مونوكروماتيك كما درنا في الكور كيتكتبوا على هذا الشكل اكسبونسيال اي كا اكس. وعلاش كنقلب على هذا الشكل هذا؟ باش ندير لانالوجي اوبتيك باش نحدد لي كونستانت او بي. دونك ما تساوليش الدراري الكور شي شويه. داكوغ، دونك علاه خصني نكتبها اون فونكسيون ديال ليكسبونسيال حسن. دابا نشوف نحدد او بي ولا نخليوها حتى للتالي. دونك ندوز دابا لا ريجيون 2. دونك في لا ريجيون 2 شنو عندي؟ دونك في لا ريجيون 2 عشان نمشي ليكواسيون ديال شروردينغر في لا ريجيون 2 غتكون عندي في 2 بريم اكس قلنا بلس في لا ريجيون 2 قلنا هي 2 او موان يو على اش بار كاري فوا في 2 اكس ديكال. دونك هنا راه كنهضر على الحاله ديال اكس سوبيريور ا دونك يكون عندي واحد البوتونسيال يو. كنسول راسي واش هاد او موان يو الي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دابخي ليكزرسيس راه كتب لي بان او ناقص يو هي مكتوبه هنايا راها بوزيتيف. دونك الا كان هذا بوزيتيف سافو دير ضربتي في دوزيام اش 2 ام على اش بار كاري غادي يبقى بوزيتيف، سافو دير لانتربريتاسيون ديال هذه شنو غادي تكون؟ غتكون اون فيكتور دونت في لا ريجيون 2. الا ما عطاني والو، الا ما هضرليش على هاد او ناقص يو، ما عرفتش واش او كبر من يو ولا او صغر من يو، شنو كندير الدراري؟ كندرس الحالات كنقول الا كانت او كبر من يو غادي يكون عندي طاشي الكور. عرفتي باش كنقول لكم الكور مهم في هاد لابارتي هادي؟ حيت هادشي كنعاودو غادي نعاودو. سي بون. وشنو هما لي سوليسيون ديال هادي؟ غيكون ليكسبونسيال كومبلكس ولا ماشي كومبلكس؟ شنو عندي هنايا؟ عندك بلس دونك كومبلكس، غنسمي سي اكسبونسيال بلس اي كا 2. دابا الفيكتور دوند راه تبدلات، هاد كا 2 راه ماشي هو هذا. دونك هنا بامكانكم تكتبوا كا 2 او كاري راه هي 2 او ناقص يو على اش بار او كاري بلس دي اكسبونسيال ناقص اي كا 2 اكس. دونك انا لقيت لي سوليسيون في لا ريجيون 2. دابا خصني نحدد لي كونستانت. اوكي، دونك هنايا ستاسيونير اون يوتيليزا كي لانتربريتاسيون ديال كا ا و كا 2. دونك شنو لانتربريتاسيون ديال كا ا و كا 2؟ قلنا سو سون دي فيكتور دونت. Juge d'abord A. Identifier chacun des termes de la solution. Donc, juge A. Identification des termes.
اوكي دونك شنو غادي نستعمل هنايا باش نحدد؟ اول حاجه كنستعمل لانالوجي اوبتيك حيت عندي دي زوند بلا مونوكروماتيك. دونك ها هو الاكس، هنايا عندي الا، هنا فين عندي لا ريجيون 2 وهنا فين عندي لا. دونك شنو هما لي سوليسيون في لا ريجيون 1 قلنا؟ دونك سوا نجيب هاد ال هنا باش ما نخلطهاش، نجيب النيجاتيف ناخذها نيجاتيف هنايا، حتى هنا تبقى عندي نفس لا فورم. دونك هنا عندي ريجيون 1 هنا عندي ريجيون 2. دونك شنو هي ديك ا اكسبونسيال؟ علاش كتبنا ديك اون ريفليشي في سوليسيون هي اصلا ما كايناش. وهادشي اللي غادي ندير دابا، خصني نقلب على لي كونستونط، غنستعمل لانالوجي اوبتيك. اوكي دونك شنو هي الحاله الاولى؟ قلنا ا اكسبونسيال اي كا اكس هي هذه اي كا 1 اكس. هذه سي اون اوند اللي هي انسيدونت. هاد لوند انسيدونت شنو غادي دير؟ غادي تضرب في هذا البارير في هذا الباب هذا وغادي تقلب وغتعطيني اون اوند ريفليشي اللي هي ناقص اي كا 1 اكس. بيان سور واحد الطريف من هاد لوند غادي يدخل في لا ريجيون 2 غادي نسميها لوند ترانسمي. شنو هي في هاد لي سوليسيون؟ شنو غادي تكون هي سي اكسبونسيال ولا دي اكسبونسيال؟ هي سي اكسبونونسيال. هي سي اكسبونسيال حيت هنايا حيت هاد لو برودوي كا فوا اكس هو اللي كيعطيني لو سونس او سيفون اكس ولا سيفون ناقص اكس. اوكي دونك سي اكسبونسيال اي كا 2 اكس. الا سولتك واش عندي ان شونجمون دو بارير في لانفيني، واش هاد لا بارير كيبقى توجور كونستون ولا كيتبدل في لانفيني؟ ما كيتبدلش، راه كيبقى توجور كونستون. يعني كيتبدلش كيبقى كونستون. دونك لوند ريفليشي ما كايناش، ما غاديش تريفليشا. سا فو دير هاد دي هادي شحال خصها تكون كتساوي؟ دونك هنايا زيرو. دي اكسبونسيال ناقص اي كا 2 اكس مالها نا با ديكزيستونس فيزيك. باش نحيدها كنعطي دي ديك على زيرو. دونك انا حيدت لوند ريفليشي في لا ريجيون 2. دونك انا عرفت لا كونستانت الاولى هي دي ديك على زيرو. دونك هادشي اللي غادي تعطيني بهاد لانالوجي اوبتيك كنحدد بنا غير دي. دونك دابا غادي نعاود نكتب في 1 نعاود نكتب في 1 وفي 2 وفي 2 ولات ليا هي سي اكسبونسيال اي كا 2 fois x. Écrire les conditions de raccordement au point x. D'accord. Donc d'abord, on a les conditions de raccordement. Donc je te mets les conditions de raccordement. Je peux arriver à la fonction d'onde, mais là. Yalla. Elle est continue et sa dérivée, ça y est, continue. Fin. Le point de discontinuité dit le potentiel. Le potentiel, fin, il est discontinu. Il discontinue, fait à fait à fait qu'il y a un point discontinu. Donc, phi est continu au point de discontinuité des potentiels. Donc, quand on juste les points de discontinuité, c'est les conditions dans le point tania. Il y a une barrière par là, donc on a juste les points A ou B. C'est bon? Au point de discontinuité des potentiels. Au point de discontinuité du potentiel. يعني نقولوا doit être borné لا سي انت ما فهمتيش الكور، ما رجعتيش الكور محمد. بورني فوقاش كنهضر على البورني هي اللي كانوا لي سوليسيون فيهم ليكسبونسيال الفا اكس، ما عنديش هذيك اي. هذيك الساعه كنستعمل لي كونديسيون ديال لا ليميت. La style Les Petites Histoires est Ok. activée. Voulez-vous... Alexa, stop. C'est bon? دونك فوقاش نهضر على بورني هي اللي استعملت لوتر انالوجي ديال لا ليميت. يعني الا كانوا لي سوليسيون كتكتب على شكل اكسبونسيال الفا اكس، يعني سو فورم سو سميت هذوك لي زوند شكون اللي عقل عليهم؟ شنو سميت هذيك لوند؟ كنت عطيتهم واحد السميه باش كتكون لا سوليسيون كتكتب على شكل اكسبونسيال الفا اكس بليز او موان الفا اكس. كاين تيب ديال لي زوند هادو قلت لكم هادو سون دي زوند ايفانيسونت، ماشي المغنيه ايفانيسونت. اوكي هاد الساعه عاد كنهضر على واش بورني ولا نون بورني. ما كنشوفش لانالوجي اوبتيك، كنقلب على واش بورني ولا ماشي بورني، كنقلب على ليميت الا كانت عندي بلس لانفيني ولا موان لانفيني.
C'est bon? هذه الحالة عندي غير les ondes plano monochromatique donc غادي نستعمل غير l'analogie optique. واش مفهومة؟ Oui, d'accord. ندوز دابا les conditions de raccordement. قلنا بأن في وحتى في point كيكونوا continu. علاش كنقول فيه وفي point خصهم يكونوا continu؟ من جاتني هاد لا كونديسيون هادي؟ جاتني من ليكواسيون ديال شرودنجر، حيت ليكواسيون ديال شرودنجر راه فيها الديريفي سكوند ديال في. دونك باش تطبق ليكواسيون ديال شرودنجر دونك اوتوماتيكمون خصك تعتبر بان في راه ديريفابل دو فوا، مينيموم دو فوا على الاقل. اوكي et sa dérivée elle est continue. Ok. Condition de raccordement au point x est égal. Ok, donc on deux les conditions de raccordement. Donc غادي نحسب phi de a, يعني phi 1 de a est égal à phi 2 de a. Donc هذه la condition الاولى. Ou la condition الثانيه phi prime 1 de a est égal à phi prime 2 de a. Ok. إذن a exponentielle ik1 a زائد b exponentielle ناقص ik1 a est égal à c exponentielle plus ik2 a. وبالنسبه للثانيه غدير الديريفات فاش دير الديريفات هبط لك واحد الايكا. دونك ما ننساش بان هنا عندك واحد الايكا 1 غادي تهبط بالديريفي غتبقى لك a exponentielle ik1 a ناقص حيت هذه في واحد الناقص b exponentielle ناقص ik1 a. وهنا غادي تهبط لك واحد ik2 وتبقى لك c exponentielle زائد ik2 a. دونك هادو هما لي كونديسيون دو راكوردومون. C'est bon, on douze le C. Évalue les amplitudes. Les amplitudes, au moins A ou B ou C. Les amplitudes des différents ondes plans monochromatiques associés à une particule en fonction de l'onde. Donc, les amplitudes en fonction de l'onde incidente liée à A. En fonction de A au carré. A au carré est l'amplitude. C'est bon? Ou la A. A est l'amplitude, A au carré est l'intensité. C'est bon. دونك غادي نحدد بي و سي اون فونكسيون. دونك توجور كنحددو واخا بلا ما يقولها لي كنحاول نقلب على بي و سي اون فونكسيون ديال لومبليتود ديال لوند انسيدون، حيت باش من بعد غادي نحتاج لو كوفيسيون ديال الترانسميسيون ديال الريفليكسيون، ولو كوفيسيون ديال الترانسميسيون ريفليكسيون خصني ضروري تكون عندي بي بدلاله ا و سي بدلاله ا. اوكي يلا شنو يمكن لي ندير ما بين هاد لي دو زيكواسيون؟ خلاص هاد الاي كا 1 يمكن لي نجيبها لتحت، نجيبها لهنا. خلاص الاي غادي تمشي، هاد الاي غادي تمشي غتبقى لي تحت اي كا 1 كا 1 هنايا. داكوغ دونك نحاول نلقى سي بدلاله بي بدلاله ا. دونك شنو خصني ندير على لي دو زيكواسيون؟ ندير لا سوم. اوكي دونك 1 بلس 2 شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي جوج ا اكسبونونسيال اي كا 1 ا est égal c exponentielle غادي نعمل بها c exponentielle i k 2 a غتبقى لي هنايا واحد، هذا الواحد زائد k 2 مقسومه على k 1. اذا c شحال كتساوي؟ اذا c دونك هاد ليكسبونونسيال نجيبو اللي هي غتجيني جوج ا exponentielle i K1 ناقص K2 حيت هذا مشى لي، يعني نضرب كلشي في ليكسبونونسيال دونك بحال نضرب هنايا كلشي في ليكسبونونسيال ناقص اي K2 A. سي بون دونك غتجيك ناقص اي K2 A وهاد الواحد دونك هاد واحد زائد K2 انا هبطو لتحت على K1 وهاد ا نجيبها لهنا حسن. سي بون
دونك انا لقيت سي بدلاله ا بدلاله ا لومبليتود دونك بحال هكا مزوقه. غندوز دابا البي بدلاله ا. دونك لقيتي سي بغيتي تلقى بي، دونك شنو يمكن لي ندير هنا ما بين لي دو زيكواسيون؟ ندير العمليه ديال الناقص باش نحدد بي بدلاله سي وعندي سي بدلاله ا. اوكي دونك ندير العمليه ديال الناقص، واحد ناقص جوج، واحد ناقص جوج باش نطير ا. اذا شنو غتجيني؟ واحد ناقص جوج، هاد ا تمشي لي، دونك غتجيني جوج بي اكسبونونسيال ناقص اي كا 1 ا est égal à quoi؟ est égal à واحد ناقص k2 على k1 c exponentielle ناقص i k2 a. دونك حتى انا غادي نضرب كلشي في الاكسبونونسيال بلس i k2. دونك انا نضرب كلشي في الاكسبونونسيال حيت كنقلب على بي، دونك كنضرب في الاكسبونونسيال بلس i k1 a. دونك شنو غادي تجيك؟ غتجيك هي وهاد جوج تجيبها لتحت، دونك هاد جوج نحيدها من هنا نجيبها لهنا. دونك شنو غادي تجيك بي est égal 1 demi 1 moins k2 على k1 exponentielle ناقص i. هنا عندي k2 هنا قلنا ضربنا في البليس، دونك هنا ندير الموان باش تجيني هنا واحد البليس ياك. دونك غندير موان k1 هادشي عامل ا فوا سي. بانت لكم هنا شنو درت هنا؟ دونك فيريفيو هادشي هو هذا ياك. ضربت في هاد ليكسبونسيال اي كا باش نانولي هنايا، سوا دير ليه وصافي بلا ما تضرب دير ليه. فاش دير ليه الضريبه اللي تخلص دير بلس اي كا، وها هي بلس اي كا. هنا راه واحد المو عندي واحد المو، صافي عندي بلس اي كا ا. واش متفق معايا؟ وي ميسي. دونك انا لقيت بي بدلاله سي ونعوض سي بهذه القيمه باش نلقى بي بدلاله ا. دونك هذه توجور هي لا ميثود. دونك انا لقيت دابا بي بدلاله سي. الا بغيت تعطيني بي بدلاله ا، دونك بي شحال كتساوي؟ هي 1 demi 1 moins k2 على k1 l'exponentielle moins i k2 moins k1 fois a و c قلنا هي جوج exponentielle plus i k1 ناقص k2 fois a وهادشي كامل مقسوم على 1 plus k2 على k1 fois a. عوضت هاد لا فالور ديال سي، عوضتها هنايا. اوكي نشوف الا كان شي اختزال. عندي جوج بعدا تمشي، هاد جوج مع هاد جوج غتبقى لي هنايا 1 موان k2 على k1 وتحتها 1 بلس k2 على k1. في الاكسبونونسيال عندي ناقص اي k2 وهنا عندي ناقص اي k2، دونك عندي اكسبونونسيال ديال ناقص جوج اي k2. دونك هنا خصني نحدي بزاف. وبالنسبه لك ا غتختزل ولا لا؟ عندي بلس، دونك هنا غتبقى ليا زائد جوج اي k1 ا. اوكي اولا بلاتي؟ باش نعاود غنفيريفي. سي لقيناها هي جوج ا اكسبونونسيال k1. هنايا راه نسيت هادي خصها تكون هنايا على برا على واحد زائد، دونك سي هي هذيك. بالنسبه لبي قلنا هي واحد على جوج 1 موان k2 سي اكسبونونسيال اي k2. اوكي دونك جيسبر نكون ما غلطناش هنايا. بالنسبه لبي شوش غلطنا في شي بي، زدنا شي لعيبه. اوكي دونك شنو درت هنايا؟ نحيد هادشي باش ما نخرجش، نحيد هذا. غتجيني ملي تولي بلس اي كا 1 ا هي هادي ناقص اي كا 2 ا هي هادي. دونك هادشي هو هذا.
اوكي دونك هادشي هو هذا. اذا اجيني هنايا اكسبونونسيال جوج اي هنايا فاش درت لو برودوي ناقص اي كا 2 ناقص اي كا 2 هي ناقص جوج اي كا 2 ا. بالنسبه لاي كا 1 عندي زائد اي كا 1 زائد اي كا 1 هي جوج اي كا 1. اوكي دونك هذه هي بدلالاتها. دونك حاولوا تعاودوا معايا هادشي الا مشيت تسقلت شي حاجه بعدا او موان تكونوا عاودتوا ليكزارسيس. اذا شنو هو لو كوفيسيون اللي غادي يطلب مني من بعد؟ هو لو كوفيسيون ديال الريفليكسيون. دونك شنو هو لا ديفينيسيون؟ عندي واحد لوند انسيدونت غادي تضرب في لا بارير وتعطيني اون لوند ريفليشي. دونك هاد لوند انسيدونت جايه بان سيغتان انرجي والانرجي كنعرف بان الانرجي عندها علاقه بلانتونسيتي اللي هي لومبليتود او كاري. اوكي دونك لو كوفيسيون دو ريفليكسيون هو اللي كيعطيني لو رابور اونتر لينيرجي انسيدونت والانرجي ريفليشي. اوكي دونك لو كوفيسيون دو ريفليكسيون هو لو رابور اونتر لينيرجي ريفليشي مقسوم على لينيرجي انسيدونت. لينيرجي ريفليشي قلنا اللي بروبورسيونيل لا او كاري دونك يمكن لي نكتبها بحال هكا كاين اللي كيكتب بحال هكا هي في 1 او كاري ماشي في انسيدون او كاري في لا ريجيون 1 بيان سور هذه ريفليشي في ار او كاري مقسوم على في انسيدون او كاري. وشنو هي في ار او كاري؟ هي ديك بي دونك هي الموديل ديال بي او كاري مقسوم على الموديل ديال ا او كاري. سي بون اللي هي بي على ا الكل او كاري. انا ديجا حسبت بي على ا هي هذه هي اللي حسبت الفوق. دونك الا درتي الموديل خلاص الموديل ديال ليكسبونسيال اي تيتا كنعرف بان الموديل ديال ليكسبونسيال ديال واحد اي تيتا كيما بغات تكون تيتا هي واحد. دونك هاد ليكسبونسيال ما غاديش يدخل في الحساب هذا اللي عندي. وبي على ا تجيك واحد ناقص على كا دونك هنا غادي تجيني واحد ناقص كا 2 على كا 1 مقسوم على واحد زائد كا 2 على كا 1 وهادشي كامل او كاري. داكور دونك هذا هو لو كوفيسيون دو ريفليكسيون. ولو كوفيسيون دو ترانسميسيون شنو هو؟ دونك هنا خصني نحضي دونك امي مع دخلات دونك هنا خصني نحضي هو سي على ا يعني لوند ترانسمي مقسومه على لوند انسيدونت عليها كنقلب السي بدلاله ا باش نخدم هاد لا فورميل. وهنا ما ننساش نضرب في كا 2 على كا 1. اوكي ما ننساش نضرب في واحد كا 2 حيت هنا راه بدلتي لا ريجيون دزتي من لا ريجيون 2 لا ريجيون دونك كنضرب في هاد كا 2 على كا. اوكي سي على ا ديجا حسبتي السي بدلاله ا دونك هو هذا لو تيرم هذا كامل طلع لو موديل يمشي لك هاد ليكسبونسيال تبقى لك جوج على 1 بلس كا 2 على. اوكي دونك جوج كا 1 دونك كتوحدوا المقامات على كا 1 بلس كا 2 او كاري فوا كا 2 على كا 1. دونك هنا تختزل لك شي لعيبه غتجيك تي ايكال ا 4 كا 1 فوا كا 2 مقسومه على كا 1 بلس كا 2 او كاري. وبيان سور بلا ما تحسب هاد التي هادي يمكن لك تستنتجو من ار حيت كنعرفوا بان لينيرجي انسيدونت زائد لينيرجي كتساوي لينيرجي ترانسمي بلس لينيرجي ريفليشي. دونك هاد ار بلس تي راه هي واحد. دونك يمكن لك تستعمل هاد لا غولاسيون الا لقيتي ار يمكن لك تستعمل هاد لا غولاسيون باش تخرج تي. اذا تي هي واحد ناقص ار يمكنكم تفيريفيو بلا ما تحسبوا الا بغيتو تربحوا الوقت. وسي كلير؟ وي سي كلير. اوكي باين عييتو دونك غادي نوقفوا. دونك المره الجايه غادي نشوفوا شي اكزام ديال مراكش ديال فاس. المره الجايه غادي يكون ديال مراكش ومن بعد نشوف عاوتاني. مراكش يكون شويه طويل دونك مراكش يكون شويه صعيب. بالنسبه لي في فوتو الكتريك ولي في كونطون جو بونس با غادي نعاودو صافي خدمنا اكزرسيس راه باين يعني ما بقاش فيه زعما اشكال لي فورميل غادي يبقى يتعاودوا صافي. كاين دي كيسيون؟ لا دي كيسيون دابا يمكن نرجعوا فين ما بغيتو. لا دي كيسيون في الكور ولا
دونك المره الجايه غادي نشوفوا شي اكزامان يكون فيه لي بوستولا نحاولوا نخدموا دوك لي بوستولا اللي هضرنا عليهم كانوا غادي نخدموهم في الاكزامان الجاي واش لي بوستولا باقي شي وحدين ولا غير هادوك ولا كيفاش؟ لا غير هادو غير ثلاثة 3 ولا 4 واقيلا كاين أربعة 4 خصني التمارين غادي نشوف كيفاش كنخدموا صافي دونك التمارين فين كيبان ليا كيفاش كنحسب لا بروبابيليتي كيفاش كنحسب هادي شنو هي الخامسه دونك مابقيتش انا عاقل شحال من بوستولا اللي قال الخمسه شنو هي الخامسه عندها علاقه باش هضرنا على ليفوليسيون دونك ليفوليسيون اللي عرفت ليا التالي دونك كل واحد شحال كيكتب ماشي مشكل سي بون كاين دي كيسيون ولا نقطعوا البث داكور اوكي دونك نعاود دونك بالنسبه للبوستولا 5 دونك نعاودوا نرجعوا لها انت اللي ما درناش قلنا هي ليطا ابخي لا ميزور مازال ما هضرنا على ليطا ابخي لا ميزور فاش كتعبر فاش كدير واحد لا ميزور شنو هي كتسول راسك شنو هي ليطا ابخي لا ميزور اوكي دونك الا بغيتي تعرف ليطا ابخي لا ميزور هاد بسي بريم شنو كتقول لي لا ميكانيك كوانتيك كتقول لي هي لا فالور الفيكتور اللي عطاتك هاد بي اولا كنكتبها بحال هاد الشكل ماتيماتيكمون كتكتب بحال هاد الشكل هي بي فوا بسي مقسومه على لا نورم اللي هو لا نورم ديال بسي اللي هي بسي هي واحد دونك بلا ما تكتب اوكي وهاد بي كيتسمى لو بروجيكتور قرينا هاد بي عرفتي عقلتوا على هاد بي دونك لا ميكانيك كوانتيك كتوقع لك اكزاكتومون بلا بروبابيليتي هنا دونك هذا هو لا بويسونس ديال لا ميكانيك كوانتيك في الاول هاد بسي كيكون فيها بزاف ديال ليطا دونك باش نفهموا قلنا هاد بسي مالها كتكون فيها ان كومبينيزون لينيير ديال مثلا كتساوي ا 0 في واحد ليطا نسميها واحد نسميوها 0 ولا بلس فوا ا 1 في واحد ليطا موان دير واحد جوج بلس واحد لو كوفيزيون ا 3 في واحد ليطا 3 اكسيتيرا كتكون عندك ان كومبينيزون ان سوبربوزيسيون ديال البوستولا رقم واحد ديال الكلمه انت فاش كدير لا ميزور ايماجيني عبرتي دونك 1 ça veut dire l'électron كاين في واحد لا بوزيسيون 1 ليطا 2 ça veut dire l'électron كاين في واحد لا بوزيسيون دونك في الاول انت الالكترون ما كتعرفوش فين كاين دونك واحد هذه هي ليطا واحد هذه هي ليطا جوج هذه هي ليطا ثلاثه هذه هي ليطا اكسيتيرا دونك افون لا ميزور هذه هي ليطا ديال السيستيم ça veut dire كوا هاد ليطا هذه ça veut dire que الالكترون ديالك مالو راه كاين في هاد لي بوزيسيون كاملين ما حدك مازال ما درتي لا ميزور سي بون بيان سور فاش غادي دير لا ميزور ليليكترون غادي تلقى ايطا وحده من هاد لي زيطا هادو كامل غتلقى غير وحده ما يمكنش تلقى جوج ولا ثلاثه سواء يا اما تلقاه راه كاين في الواحد يا اما تلقاه راه كاين في الجوج يا اما تلقاه راه كاين في ثلاثه اسكو سي كلير وي سي كلير اوكي دونك هاد ليطا او 1 ايماجيني بان il كوريسبون ليها واحد الانرجي او 1 هذه كوريسبون ليها واحد الانرجي او 2 هذه كوريسبون ليها دونك انا شنو غادي ندير نطبق لا ميلتونيان على هاد بسي هذه نطبق لا ميلتونيان على هاد بسي توتال الا لقيت مثلا في الميزور في لي ريزلت ميزور لقيتي او 1 واش يمكن لك تستنتج ليطا شنو هي ليطا اللي كتعطيك او 1 هي هاد الان اذا الريزلتا او لا فونكسيون دون ابري لا ميزور غادي تكون هي الان وغتبقى توجور في الان اوكي دونك هاد الواحد راه هو لا فونكسيون ولا لو كيت ابري لا ميزور فاش عبرت وشنو كتلاحظ هنايا الا عاودتي عبرتي طبقتي لا ميلتونيان على هاد الان شنو غادي تلقى هاد الان راه كيتسمى ايتا بروبر ديال لا ميلتونيان يعني توجور تبقى تلقى او 1 ليطا ابري لا ميزور غتلقاها هي 1 عاوتاني الفالور بروبر غتلقاها هي او 1 يعني اون فوا كدير لا ميزور كان هنا كنهضر على لا ديستركسيون راك حطمتي لا فونكسيون نوض الاولى بسي حطمتيها يعني
راك يمكن لك تستنتج اولا الميكانيك كوانتيك ابخي الميزور يمكن لك توقع اكزاكتومون افيك اون بروبابيليتي ديال 100% شنو هي لي ريزولتا ديال لا ميزور. بانت شويه ليدي ولا ما بانتش؟ اوكي في الاول قبل ما ندير لا ميزور ايماجيني قبل ما ندير لا ميزور ايماجيني الالكترون ديالي شنو قلنا شنو هما لي زينيرجي بوسيبل ديال الالكترون قلنا او 1 وشنو هي ليطا بروبر اللي كتعطيك هاد او 1 هي بسي 1 يقدر يكون عنده الانرجي او 2 وليطا بروبر هي بسي 2 يقدر تكون عنده واحد الانرجي 3 ليطا بروبر اللي كتعطيها هي بسي 3 اكسيتيرا وهذا الشيء كامل هو داخل في بسي. Bien sûr, chaque mesure, il appartient à une certaine probabilité. Postulat numéro 2. Maintenant, la probabilité de trouver E1 est maintenant 30%. La valeur qui est une certaine probabilité PE2. La valeur qui est une certaine probabilité PE3. OK? Donc, on a le cas le plus simple, c'est le qubit. Qubit quantique. Donc, imaginez un système quantique, il fait deux niveaux. Soit le niveau 0, soit le niveau 1. Le niveau 0, il est l'électron, le quête est 0, il est caractérisé par l'énergie au 0. Ou il est l'électron, le quête 1, il est caractérisé par l'énergie au 1. C'est bon? Je ne sais pas la mécanique quantique. Le postulat numéro 1, que l'état de ce système est décrit par la fonction d'onde psi. Mais la fonction d'onde est une combinaison linéaire. Allez, accélère comme commentaire. C'est une combinaison linéaire de les deux états. Et les clés qui sont variées de psi, c'est alpha fois 1 ou alpha fois 0, bêta 0, زائد bêta fois 1. متفقين على هذه؟ هذا البوستولات رقم 1. L'état d'un système est une combinaison linéaire de tous les états possibles du système. هنا شحال عندي états possibles عندي غير جوج ديال les états possibles يا اما 0 يا اما 1. Donc غتكون combinaison ديال 0 ديال 1. و سي كلير. Oui, c'est clair. الاخرين ها وحده اللي كتجاوبني. شي وحدين تزرفوا خرجوا. اوكي دونك انا هاد لي زيتا كيعطيوني الانرجي دونك عقل عليها. دونك الا بغيت نعرف الانرجي ديال السيستيم دونك ايماجين درتي اون ميزور يعني شديتي اش طبقتي على ليطا ديالك بسي دونك هذا اش قلنا هو ان اباري دو ميزور دونك عبرتي هاد بسي شنو تلقى ان ريزولتا سواء دونك انا كنعبر الانرجي دونك سواء غادي تلقى او 1 سواء غادي تلقى او 0 ايماجيني لقيت او 0 شنو هي لي زيتا اللي كيعطيوني هاد او 0 دونك الا سولتك دابا ابري لا ميزور هاد بسي شنو غادي تولي دونك هاد هي البوستولات التاليه كتجاوبني على هاد لا كيسيون هاد ابري لا ميزور شنو غادي ندير هنا شنو هي ليطا ديال السيستيم ابري لا ميزور دونك هنا درت لا ميزور عطاتني هاد تولي لنا بسي 0 تعطيني هي الزيرو دونك انا سميتها هاد الزيرو هو هاد الزيرو. ودابا الا سولتك عبرتي عاوتاني على هاد ليطا هادي شنو هي الانرجي اللي خصك تلقى واش تلقى باقي عندك الاحتمالات ولا مشاو الاحتمالات ما بقاش عندك كاع الاحتمالات. دابا انت ليطا ديال السيستم عرفتيها هي الزيرو. دابا من هنا للفوق الا طبقتي اش على الزيرو دونك هنا نعاود نكتب لكم هاد لي زيكواسيون دونك اش شنو هي اش على زيرو شنو كتعطيني اش الا طبقتي الهاملتوني على الزيرو هاد الزيرو راه قلنا فيكتور بروب ديال اش صافي غادي يعطيني واحد لا فالور بروب اللي هي او زيرو فوا زيرو نيت و اش طبقتي على الواحد شنو غادي يعطيك او واحد فوا زيرو ياك هادشي اللي هضرنا عليهم لي فالور بروب فيكتور بروب. دابا الا طبقتي اش عاوتاني على الزيرو طبقتي اش على هاد الزيرو شنو غادي تلقى دابخي هاد ليكواسيون هادي 0 ليطا ابخي لو سيستيم شنو غتكون هي هي زيرو طبقتي اش عليها دونك هنايا الا سولتك شنو هي لا بروبابيليتي دو تروفي او زيرو هنايا غتكون 100% متاكد منها غادي تلقى او زيرو ما يمكنلكش علاش حيت كنقولوا حطمتي هاد الكيت هذا تحطم ولا دابا كيساوي غير زيرو ولا كيساوي زيرو يعني غتبقى تطبق توجور هاد لا غولاسيون اش على زيرو دير توجور تعطيك او زيرو فوا او زيرو في الزيرو نيت. هادي ما بين لا بويسونس ديال لا ميكانيك كوانتيك عليها كنسميها شي حاجه باكي دونت شكون اللي فكرنا غير ريجيكتيبل لا ماشي
كولابس باللونجلي اللي عقل الترم يقولوا لي. دونك هنايا لا فورمي شنو كتعني هاد بي على بسي البروجيكتور. دابا شنو درنا هنايا؟ عبرنا ياك درنا ايميزيون لقينا او زيرو. شنو قلنا ليطا اللي كتعطيني او زيرو هو هذاك الزيرو. هاد ليطا كات زيرو هي اللي كتعطيني هاد او زيرو هذا. اذا هاد البروجيكتور شنو غادي يكون؟ هاد البروجيكتور غادي يكون هو الزيرو. عقلتوا على لا فورمي ديال البروجيكتور نكتبوا على هاد الشكل كيكون هو الزيرو زيرو. دونك شنو قلنا البوستولات التاليه كتقول لي بان ليطا ابخي لا ميزور كتكون هي بي على بسي مقسوم على داكشي اللي تحتاني. داكشي اللي تحتاني كيكون كيساوي واحد بلا ما نكتبو. دونك سوا نكتبو بحال هكا مقسوم على بي الموديل ديال بي على بسي. اوكي خلاص هادشي اللي تحت غادي يكون واحد. دونك بلا ما تكتبوه ما نتوما كتبوه ديما. دابا شنو هي بي على بسي؟ شنو قلنا بي؟ دابا عبرتي ولقيتي الزيرو ولقيتي او زيرو. الا لقيتي او زيرو سافي دير ليطا ديال السيستيم ديالك راه هي الزيرو. دونك بي غادي نعوضو بالزيرو. شنو تجينا زيرو زيرو بسي مقسومه على داك الشيء قلنا كيساوي واحد. يلا نزيد نحسب. غنحسب هذه بوحديتها. شنو هي هاد الزيرو بسي؟ شحال كتساوي؟ هي الزيرو. شنو هي بسي؟ قلنا هي الفا زيرو زائد بيتا واحد. غادي ننشر غتجيني الفا زيرو زيرو زائد بيتا زيرو واحد. وشنو كنعرف على لي فيكتور بروبر؟ على لي فيكتور بروبر واحد البروبريتي ديال المات اللي كنت قلتها لكم بان لي فيكتور بروبر اي سون اورتوغونو بيناتهم. يعني هاد البرودوي سكالير هذا زيرو واحد خاصو يكون كيساوي زيرو. و زيرو فوا زيرو برودوي سكالير ديالها خاصو يكون كيساوي واحد. اذا هذا شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني الفا. سي بون مفهومه؟ انا خصني نقسم حيت ماشي نورمال ماشي بالضروره تكون نورمال. واش مفهومه؟ واه فهمنا. اذا بسي بريم شحال كتساوي؟ الا طبقت هاد لا فورمي غتجيني هي هنا ما ننساش واحد الزيرو راه باقي لي. دونك غتجيني هي الفا فوا زيرو مقسومه على الموديل ديال الفا. دونك كتعطينا واحد الفا لتحت ياك الفا. اوكي دونك كتجيني واحد الفا حتى لتحت. غتمشي لك هاد الفا شحال تعطيني؟ غتعطيني الزيرو. اذا هنا لقيت ليطا ابخي لا ميزور هي هاد الزيرو هادي. وإلا عاودتي عبرتي الا عاودتي درتي واحد لا ميطوني على هاد ليطا زيرو قلنا غادي تلقى او زيرو. ليطا ابخي لا ميزور غتلقى توجور ايتيكال زيرو توجور. دونك عليها كنهضر على لا ديستركسيون ديال الباكيطون. يعني هاد بسي اللي كانت سوبر بوزيسيون ديال بليزيور ايطا يقدر يكون اون انفينيتي ديال لي زيطا ولات فيها غير ايطا وحده. يعني حطمتي توت لي زيطا توت لي بروبابيليتي الاخرين وبقات لك بروبابيليتي وحده اللي هي ديك بسي زيرو. بيان سور مازال نرجعوا في لي زيكزارسيس. دونك هذه غير اون ايدي شنو كنقصد بلو ليطا ابخي لا ميزور. ابخي غادي نشوفوا لي فالور موين. دونك سي لي فالور موين كاين اللي معتبرهم بوستولا ديال واحد لوبسيرفابل اكسيتيرا اكسيتيرا. يلا شباب نخليكم